طيب بصوا يا شباب دلوقتي آه... دلوقتي في حبه حاجات كده نريفيو عليها قبل ما نكمل من اللي خدناه قبل البريك. احنا قبل البريك اتفقنا ان الاتش بي ريكوست الميثودز بتاعته كام ميثود؟ 4. وين طيب الاربعه دول اللي هم جيت ريبورت وبوست وايه وديليت. هو الماركر دي مش شغال، سكرين بوينتر ليزر بوينتر كده شغال، جيت وبوست وبوت وديليت. طيب دلوقتي انت ازاي تقدر تعمل اتش بي ريكوست؟ خدنا تول اسمها فيلدر، تمام؟ فيلدر دي بعرف اعمل بيها اي حاجه، ماشي؟ قلنا ان البراوزر لو انت استخدمت البراوزر وجيت تعمل نافيجيشن يعني تكتب حاجه في الادرس بار، ده بيعمل فيرب اسمه ايه؟ جيت. طيب لو استخدمت الجافا سكريبت، جافا سكريبت مثلا something like jQuery ممكن تستخدمه، ده لايبراري جافا سكريبت لايبراري، ممكن اقدر اعمل بالجافا سكريبت فيرب جيت وبوست وبوت وديليت. يعني فاكرين مش احنا عملنا ريستفول سيرفيس؟ الريستفول سيرفيس دي هستخدمها ازاي؟ اكيد في الاخر مش فيدلر، يعني مش هدي كلاينت فيدلر، هبقى انا عامل ويب بيج، وجوه الويب بيج دي بالجافا سكريبت بقدر انادي الويب سيرفيس بتاعتي، اقول لها هاتي كاستمر، سيفي كاستمر، ادي كاستمر، ديليت كاستمر. بكتب الكود ده عباره عن ايه يا جماعه؟ جافا سكريبت. حاجه ثانيه بقى هناخدها ان شاء الله اما نيجي نتكلم على ام في سي، ازاي ترجع اتش ام ال. اتش ام ال اللي هو هرجع مارك اب. المارك اب دوت ينفع جوه المارك اب او جوه الاتش ام ال في حاجه اسمها فورم. جوه الاليمنتس بتاعت الاتش ام ال في اليمنت اسمها فورم، زي ما في اليمنت اسمها انبوت وفي اليمنت اسمها باتون، في اليمنت اسمها ايه؟ فورم. الفورم ديت اقدر ان انا استخدمها ان انا اعمل بيها جيت ريكويست وبوست ريكويست. حد عارف المعلومه ديت؟ طب كويس. يبقى دلوقتي الفورم بقدر ان انا اعمل بيها جيت ريكويست وبوست ايه؟ الفورم دي تبقى موجوده فين في الاخر؟ جوه البراوزر. مش الفورم دي في الاخر لما هترجع لي الصفحه انا ما ببقاش شايفها زي شمال، بس في الاخر دي في تكست بوكسز، التكست بوكسز دي موجوده جوه اليمنت اسمها ايه؟ فورم. انا طبعا في اليو اي وانا فاتح البراوزر ما ببقاش شايف الكلام ده، بس هو المارك اب جاي كده. انت بتقوم مالي الداتا بتاعتك جوه الفورم دي، وفي الاخر بتقول له ايه؟ سيف. اما انت بتعمل سيف انت كده اسمك بتسبميت الفورم او بتعمل اتش بي ريكوست. يعني اندر ذا هود في الاخر انا بعمل ايه؟ اتش بي ريكوست. الاتش بي ريكوست اللي هو بتعمله الفورم دوت اما انت تدوس سيف على البطن بتاع السبميت بطن ده، يا اما بيعمل فيرب ان هو ايه؟ جيت، يا اما بيعمل فيرب ان هو ايه؟ بوست. ده اللي انا عايزكم تبقوا فاهمينه لحد المرحله دي. احنا ان شاء الله بكره كل اللي هنعمله بقى في الاتش ام ال هيبقى فيه فورمز، اتش ام ال فورم. انا لو عايز اد كاستمر او اد امبلوي هستخدم ان انا هعمل فورم تملى فيها الداتا وتدوس سيف. سيف دوت هتروح على الميثود اللي في الكنترولر اللي كانت بتقدم بالوي وتبعت له الداتا. هي ازاي هتعمل الكلام دوت؟ انا قلنا الفورم هتعمل بوست ريكويست زي اللي عملناه في فيدلر، فحتى هنفتح فيدلر ونشوفها هتلاقي ان اتبعت بوست ريكويست للميثود بتاع الكنترولر. الميثود هتاخد الامبلوي دوت وتضيفه، صح؟ طيب يبقى دلوقتي الاتش بي ريكويست اقدر استخدم جافا سكريبت، اقدر استخدم الاتش ام ال فورم، بس دي ما بتعملش غير ايه؟ جيت وبوست. او استخدم اليو ار ال بتاع البراوزر، ده ما يعملش غير ايه؟ غير جيت. حاجه بقى مش موجوده هنا برضو، تنفع انت تعمل اتش بي ريكويست بسي شارب كود. يعني انت ينفع تعمل كونسول ابلكيشن، انسى بقى خالص الدوت نت الاس بي دوت نت، تعمل كونسول ابلكيشن. والكونسول ابلكيشن ده انت عايز تعمل التالي، عايز تروح تكلم صفحه جوجل او السيرفر بتاع جوجل ويجي لك الاتش ام ال تعرضه جوه الكونسول ابلكيشن از اتش ام ال، يعني يبقى موجود از اتش ام ال. ساعتها انت جوه الكونسول ده بتكتب سي شارب، بيولي سي شارب. جوه السي شارب في كلاس اسمه ويب كلاينت. اسمه ايه؟ ويب كلاينت دوت فيه ان انت تعمل اتش بي ريكويست. هيسالك طبعا وانت بتعمل اتش بي ريكويست ايه الفيرب وايه اليو ار ال، ولو الفيرب بوست هيسالك عن ايه؟ الكونتنت والكونتنت تايب. هو هياخد يعمل ريكويست ويرجع لك ايه يا جماعه؟ الريسبونس. في الريسبونس هتقدر تشوف جوه الاوبجكت اللي هيرجع لك الستيتس والكونتنت تايب والكونتنت لو موجود، صح؟ يبقى انا كمان اقدر اعمل اتش بي ريكويست عن طريق الايه؟ السي شارب. مش شرط الكونسول بقى او ديسك توب ابلكيشن وات ايفر، يعني جوه السي شارب انا اقدر اعمل برضه اتش بي ريكويست.
طيب خدنا برضو اتكلمنا على الموديولز وليه والهاندلرز. انسوا النقطتين دول. شايفين الدوائر ديت؟ الدايره دي اسمها ايه؟ بيجن ريكويست. ده ايفنت ولا ده موديول؟ ايفنت. يعني انت ما تتخلطش مخك ما بين كلمه موديول وايفنت. مبدئيا الايس عنده سيت اوف ايفنتس، لسه ما فيش كلمه موديول. عنده ايفنت اسمه ايه؟ ايفنت اسمه اوثنتيكيت اوثرايز، ده انا اديتهم لكم شوفكم منه دلوقتي. وعنده حاجه اسمها الايه؟ الهاندلر. وعنده حاجه اسمها ايه؟ اند ريكويست. الريكويست بتاعي بيعدي كالتالي على الاخوه دول. تمام؟ لو انا جيت في البيجن ريكويست وعايز اكتب كود يران في البيجن ريكويست، ساعتها بروح اعمل ايه؟ حاجه اسمها ايه؟ موديول. يبقى الموديول ده كود انت بتكتبه، وبعد ما بتكتبه بتاتاشه، تقول له انا عايز اتاش الكود بتاعي ده على الايفنت ده او على الايفنت ده او على الايفنت ده. الكود ده بيتسمى ايه يا جماعه؟ موديول. طب بكتبه ازاي؟ بعمل كلاس بينهرت من او بيمبلمنت ثرو اي اتش بي موديول. صعب كده؟ يبقى الايفنتس دي موجوده مالهاش علاقه بالموديولز. فايده الموديولز ان انت يو كان اتاش الموديولز للايفنتس بتاعت الاي اس. طيب اتفقنا ان الهاندلر انا عندي في الاس بي دوت نت ويب بيجز اللي انتوا اتعلمتوها قبل الام في سي ديت، كل الحاجات اللي بتعملها بتنهرت من حاجه اسمها ايه؟ بيج. الكلاس اللي بتنهرت منه اسمه بيج. فهتلاقي انت عامل هوم بيج دوت اس بي اكس، دي هتلاقيها بتنهرت من بيج. بيج ده نفسه عباره عن اي اتش بي هيدر. فيبقى بالتبعيه الهوم بيج بتاعتك والستودنت بيج والاباوت بيج دي كلها تعتبر اتش بي يا جماعه هاندلر. تمام؟ دي بقى اللي مسؤوله ان هي تعمل ريسبونس. يعني دي المسؤوليه الرئيسيه بتاعتها ان هي تعمل ريسبونس، تحط بقى المارك اب بتاعك، تجيب الحاجه من الداتا بيز وتحط المارك اب وتملى ريسبونس. ماشي؟ طيب اخر ايفنت هو مين؟ هاندلر. لو انا عايز هنا في اي ايفنت من دول قبل ما اوصل للهاندلر ما اخليش الكود بتاعي او الريكوست يوصل للهاندلر، اعمل ايه؟ في ميثود بالظبط اسمها اند ريكوست. وطبعا عشان الميثود دي تشتغل يبقى انا هضطر اكتب ايه؟ موديول، والموديول ده اتاشه على اي حد من الاخوه دول. تمام؟ وجوه الموديول ده هكتب في الكود اتش بي كونتاكت دوت اند ريكوست، ساعتها هجامب الحاجه اللي هنا. صح؟ طيب فده كده الموديولز والهاندلرز. طيب دي حاجات ادفانسد. انا هسيب لكم السلايدز دي انتوا تبصوا عليها. فاكرين الشباب اللي كانوا بيسالوا هو الكنترول ده بيتعمل ازاي والكلام دوت؟ ده السلايد ديت يعني عشان انا بشرح الكورس ده برده ممكن لناس يعني جايين هم فاهمين اصلا اتش بي وام بي سي والكلام دوت، فساعات ممكن اشرح لهم ادفانسد ام بي سي. ادفانسد دوت هو اندر ذا هود بقى ام بي سي دي من جوه بتشتغل ازاي. فهنا ممكن تلاقي حبه حاجات بتشرح من ساعه ما يجي الريكوست ازاي الكنترولر بيتعمل. هتلاقي اسماء بقى كلاسز وحاجات كتير. شايفين الكلام دوت؟ كنترول فاكتوري وكنترول اكتيفيتور ومش عارف، دي حاجات جواها اللي جوه الام بي سي بقى. هو الام بي سي اما انا كنت بقول له هات لي الستودنت اللي اي دي واحد، الحاجات دي عدى عليها لحد ما يوصل للكنترولر. بس الايديا بالنسبه لكم انا ما يهمنيش بقى الديتيلز ديت، يعني لان يعني في الحياه العمليه عشان انا اكستمايز او ان احتاج ان ااديت في الحاجات ديت ممكن تقابلك في حياتك كلها مره واحده. فما بتورثش قوي ان انت ايه ممكن تقعد لك مثلا بتاع اسبوع عمال تفهم في الكلام ده في حاجه انت مش هتعملها في حياتك غير مره. الاهم من كده ان انت بالنسبه لي ده كان بيتشرح عشان اقول لك الهاندلر ده. شايفين الهاندلر؟ جينا عند محطه الهاندلر. الهاندلر اللي هو مين؟ مين بقى كاريت الكنترول ومين كاريت البيج؟ هي الاستبايه دي اللي بيشرحها السلايدز اللي جايه ديت. وده بقى ممكن تقعد فيها اسبوع عمال تعملها. وزي ما بقول لك بعد ما تستفيد بيها، بعد ما تعملها مش هتستفيد حاجه مور ذان ان انت كنت ممكن تتعلم حاجه افيد لك في بدايه حياتك من الموضوع ده. ماشي؟ يعني انت بدل ما تقعد في الاسبوع في الكلام ده افيد لك روح اتعلم سي ار ام، اتعلم حبه جي كويري، ده اللي هتفيدك. تمام؟ طيب الحاجات ديت انا هسيبها هنسكبها. هنتكلم بقى دلوقتي على الكنترولر. الكنترولر علشان انت نستخدمه احنا عايزين عشان انا بالنسبه لي يبقى انت اسمك فهمت قوي الكنترولر ده بيعمل ايه. هنتعلم الكام دايره دول. هنتعلم ايه هو الكنترول اكشنز، دي اول حاجه. وبعدين عايزين نتعلم الراوتنج، وبعدين نتعلم الاكشن ريزلتس والاكشن فلترز والاكشن بارامترز. يبقى دول كام حاجه؟ 5 حاجات. طيب انا هسيب السؤال دي مفتوحه كده ولا بقى النور هنا. هتكلم على ايه اللي احنا هناخده في الحاجات دي. اول واحده هتكلم عنها
كنترول اكشنز دي nothing. دلوقتي احنا عندنا الكنترولر دوت، عشان يبقى عندك كلاس يسمى كنترولر عشان يبقى عندك كلاس اسمه كنترولر ماست في الام بي سي ماست هنا مش ماست يعني 29% يعني نسبه ان انت الحاجه اللي هقولها ديت لازم تعملها كده، اذروايز هتضطر تكتب كود كتير جدا عشان توفر الموضوع ده. اول حاجه لازم الكنترولر دوت يبقى ايه سمي الكنترولر ده ايه وفي الاخر تكتب كنترولر. ده الديفولت بيهيفير. لو عايز اغيره، عارفين ان السلايدز اللي قبل كده اللي هي السلايدز اللي بتعمل الكنترولر هي الاكسبكت لما الراجل يكتب ستودنت يبقى هنلاقي كلاس اسمه ستودنت ايه؟ كنترول، وهتروح تقول بقى هي الحاجات اللي الادفانس ديت ستودنت كنترولر ايكوال ستودنت كنترولر. طب لو انت عايز اما يبقى الراجل كاتب في الار ان ستودنت هتدور على كنترولر اسمه ستودنت اي تو اي كنترولر. شفت انا كده غيرت في النيم، يعني عايز الراجل بس يكتب ايه؟ انا عايزه يدور على كنترول اسمه ايه؟ ستودنت اي تو اي كنترولر. انا كده بغير الديفولت بيهيفير بتاع الام بي سي. يو كان دو بس هتيجي بقى تذاكر الكلام اللي فات دوت تمام كله عشان تعمل الفيتشر دي. ما حد يعني هتستفيد بيها ايه في الاخر؟ الراجل كده كده في اليو ار ال كتب الكلمه دي ستودنتس صح ولا لا؟ يبقى كان يوزر بالنسبه لي ما فرقتش بقى، فاهم قصدي؟ ان انت عملتها ورق على كنترولر ولا سميته ستودنت بس ولا ستودنت اي كنترولر. فلو في ديفولت شغال مفيش مشكله ان تتابع الديفولت دوت، بس يو كان يعني دور كده. فاحنا مبدئيا كده الكنترولر بتاعي لازم يبقى اسمه منتهي بكلمه ايه؟ كنترول. تاني حاجه عشان يبقى هاندلر لازم ينهرت من حاجه بتكمبلمنت الهاندلر. احنا عندنا الريد وعندنا مين؟ كنترولر. في الام بي سي مش هينفع تنهرت من بيج، هتنهرت من مين؟ من كنترول. يبقى ده اول حاجه يعني ايه كنترولر؟ كنترولر اني كلاس اخره كلمه كنترولر وبينهرت من ايه يا جماعه؟ كنترول. طيب ايه الاكشنز؟ ميثودز، وعشان يبقى رفاق كده البابليك. فاكرين كلمه اما انا طلع لي ايرور اما جبت ميثود مش بابليك؟ البابليك ميثودز وذر كنترولر بنسميهم الاكشنز. يبقى دلوقتي في الفوكابس بتاعت الام بي سي الميثودز اللي احنا عملناها ديت الكام ميثود البابليك اللي عملتهم. اما حد يكلمك الام بي سي هقول لك ايه؟ انت عن ايه الاكشنز اللي موجوده عندك؟ مش هقول لك الميثودز. فانت تفهم الاكشنز ببساطه هي البابليك ميثودز اللي هو كنترول اللي هي الراجل هينفع يعملها. صح؟ يبقى انا عندي دلوقتي ايه؟ ديت البابليك ميثودز اللي جوه الكنترول اللي هو ان الكلاينت هينفع يكلمهم زي ما عملناهم زي اللي احنا عملناهم بالظبط. لو انا عملت الميثود دي مش بابليك كان بينفع يكلمها؟ بالظبط. فساعتها لا يطلق عليها ان هي يا جماعه اكشن. يبقى كده لما بقول لك ايه هي الاكشنز اللي عندك مش كل الميثودز اللي في الكنترولر، انت ممكن يبقى عندك حاجه برايفت. مين بس؟ الحاجات البابليك. وديت اللي هيبقى كده الكلاينتس هيقدروا يعملوا اتش بي ريكويست يكلمها سواء بجيت فيرب او ديليت فيرب وات ايفر انت اللي بتفرقوا. ماشي؟ طيب تاني حاجه عايز اتكلم عليها الراوت. الراوتنج دي بقى اللي هناخد فيها وقت شويه. دلوقتي انا ليتس عندي كنترولر اسمه هوم كنترولر او عندي اسمه ستيرنج كنترول. وعندي هنا في بابليك ميثود اسمها all. دي بترجع ايه؟ المفروض كل سنه. وليت سي انا اللي علمته لكم النهارده ازاي ترجع ريسالت ان هي بترجع الشمال. بس الاتش ام ده فيه كل الايه؟ الستودنتس. الريتيرن تايب بس يبقى حاجه مختلفه. انا كنت النهارده مرجعين حاجه اسمها ايه؟ جيسون. بكره هناخد حاجه اسمها فيو ريزلت. فيو ريزلت دي بترجع الشمال. ماشي؟ فهترجع لسه الستودنت بس الاتش ام. الاتش ام ده لما يرجع للراجل البراوزر هيبقى مكتوب له كايه؟ كاريج. لان البراوزر لما بيرجع له اتش ام ال البراوزر ساعتها ما بيعرضلهاش كاتش ام ال بيعمل ايه؟ البيج. فده في الاخر بكره ان شاء الله بدل جيسون ريزلت لو احنا بقى عايزين نعمل ويب سايت ما بنرجعش جيسون نرجع ايه؟ حاجه اسمها فيو ريزلت.
فيو ريزلت دي بترجع لنا اتش ام ال. طيب عندي ميثود ثانيه اسمها وليكن edit، ودي بتاخد انترلي. edit دي انا عايزك تناديها بالفيرب اللي اسمه get. دي مطلوب منها تعمل ايه؟ انت لو عايز تedit student، وبتكلم هنا بقى كبيج مش جيسون، دي مش ويب سيرفيس، انا عامل كنترولر عشان ارجع اتش ام ال. فعشان انت تedit واحد مش لازم يرجع لك صفحه. هتفتح البراوزر هتقول له مثلا student على edit على واحد، يبقى انت عايز تedit الستودنت رقم كام يا جماعه؟ اما تكتب ده في اليو ار ال ايه اللي المفروض يرجع لك؟ اتش ام ال فيه البيانات بتاعت الستودنت اللي اسمه ايه يا جماعه؟ واحد، صح ولا لا؟ تكتب بوكس بقى الاي دي النيم بتاعه والايج، وانت تخش ايه؟ تعدل وتقول له سيف. يبقى انا دلوقتي عشان اديت لازم هيبقى عندي هعمل جيت فيرب عشان هكتب اسم صفحه في البراوزر، وهبعت لك ايه يا جماعه؟ وانت ترجع لي الصفحه دي شمال. دلوقتي الراجل عشان يديك الصفحه دي او الصفحه دي ليتس سي دي برضه في جيت فيرب، لازم هنا يكتب يو ار ال. اليو ار ال دوت لازم يتعرف منه معلومتين. هو هنا بقى ده الراوتنج. الراوتنج هو ان من اليو ار ال لازم نطلع بمعلومتين. ما هو الاكشن؟ سوري، ما هو الكنترول الاول؟ سوري، وما هو الاكشن؟ انا لو عندي كنترول ده في الموجود وعندي كنترول تاني اسمه وليكن كارز كنترول او ويذر كنترول، وفي ميثود اسمها ويذر، دي بتاخد سترينج سيتي وكانت بترجع اتش ام ال جدول فيه السيتي تفاصيل الغيوم النهارده والدنيا مبطله ولا لا. انا لو عايز اكلم الميثود ديت هكتب يو ار ال عشان ترجع لي اتش ام ال دوت، ولو عايز اكلم دي هكتب يو ار ال، ولو عايز اكلم دي هكتب ايه يا جماعه؟ يو ار ال. طيب هنا الراجل لما يكتب يو ار ال، اليو ار ال دوت لازم يتماب لمين؟ للميثود دي في الكلاس ده او الاكشن ده او الكنترول دوت. ازاي بقى بيحصل الكلام دوت؟ هاجي هنا هفتح حاجه ونكمل على البورد. هروح للسوليوشن اللي كان موجود وهفتح هنا. شايفين في حاجه اسمها اب ستارت؟ انتم شايفين معايا، سوري، اسكيب او دوبليكيت اسهل، وين بي انتم شايفين نفس اللي انا بشوفه. طب في السوليوشن ده شايفين اب ستارت دي؟ هفتح حاجه اسمها راوت كونفيج. ده بيتكلم عن كونسبت الراوت. شايفين الثلاث سطور دول؟ عشان بس تبقى واضحه كده اهو. ده شايفينه مكتوب ايه؟ مكتوب روتس. روتس هنا يعني يو ار ال. بيقول له ماب روتس، انا عايزك تماب لي يو ار ال وهقول لك ايه الاكشن كنترول. مكتوب هنا يو ار ال نيم ويو ار ال وديفولتس. سيبكم من النيم، النيم دوت ده يونيك نيم للروت دوت، يعني اي اسم يونيك. اللي يهمني اليو ار ال. مكتوب هنا ايه ما بين قوسين؟ على، ما بين قوسين على. وبيقول لك الديفولتس ان الكنترولر اللي هو الفاريبل اللي هنا ده الديفولت بتاعه ايه؟ وان الاكشن الديفولت بتاعه ايه؟ وان الاي دي ده اوبشنال، يعني مش شرط الراجل ايه؟ يكتبه. طيب تعالوا بقى نيجي كده على طول يبقى كده. طيب دلوقتي انا لما بيبقى عندي اي يو ار ال في الحياه، اليو ار ال دوت بيبدا، فاكرين لما اتكلمت في السكيم دومين نيم وبعدين على. السكيم والدومين نيم دول مش جزء تبع الراوتنج، دول جزء كده كده بيحددهم الاي اس اللي انت بتحط عليه. انت في الاخر عامل سايت، ممكن تروح لجود ايه وتقول لهم انا عايز السايت يبقى اسمه ماي سوبر سايت. نفس الكود ممكن تقول لهم لا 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 ماي سوبر سايت مش عاجبني، سموه السايت الجامد.
فالاسم بتاع الدومين ده بيسمى الدومين نيم، ده ما بيأثرش على الكود اللي انت كاتبه، ده حاجه انت بتشتريها. فدايما لما حد يكلمك على اليو ار ال هو دايما بيتكلم من بعد ايه يا جماعه؟ الدومين نيم ده اللي بنتحكم فيه في الابلكيشن، لكن الدومين نيم ده حاجه بتشتريها ولن تغير في الكود من حاجه، هو الكود انت بتبقى كتبته خلاص وبتديه له وبتشتري بقى اسم، يعني تسميه السايت، دي مش حاجه هتاثر هو الحاجه دي هتروح للكنترول ده ولا لا. لا، كنترول نيم ده اسم بشتريه، يعني انا هنا دلوقتي لو اشتريت السايت ده بعد ما خلصته دومين نيم على الانترنت سميته سوبر سايت، يبقى ساعتها لما حد هيكتب يو ار ال عشان يجيب اي حاجه عندي لازم يبدا بايه؟ سوبر سايت، وممكن تقولي سوبر سايت دوت كوم دوت اي جي، فانا سميته سوبر سايت دوت كوم، ده حاجه انا اشتريتها. من بعد كده بتكلم على اليو ار ال، ليه؟ لان نفس الكود انا كنت ممكن اشيل اسم تاني، اميزنج سايت، اوسم سايت، امازون سايت، اي اسم، تمام؟ فلما حد دايما يكلمك ان انا هيكونفيجر يو ار الز ده في اي حاجه دوت نت اس بي دوت نت او جافا او وات ايفر، اما بتكلم في الكود انا بتكلم على الحاجات اللي بعد ايه؟ ده اللي ليا سيطره عليه، لكن اسم الدومين ده ماليش سيطره، دي حاجه انت هتشتريها، تمام؟ وهتاخد الكود ويتحط تحت الاسم ده. طيب يبقى انا بعد ده كده كده ده اللي هيتكتب. نيجي بقى هنا اليو ار ال ده، هو بيقول لي ان انت المفروض تكتب كنترولر على ايه؟ على اكشن على ايه؟ طب يبقى انا لو كتبت كده على ويذر، على ويذر، يبقى مين الكنترولر؟ ويذر، تمام؟ طبعا الجزء ده قلت لكم جزء الدومين ده مش تبعي، ده حاجه انت هتشتريها، انا بتحاسب من بعد مين؟ بعد الدومين نيم، انت ممكن نفس الكود ده تروح تشتري دومين نيم تاني، فانا بتحاسب من هنا، يبقى هو دوت اللي هو بكتبها هنا، ده الكنترول هو الحته ديت والسيجمنت الاولاني، ومين الاكشن؟ ويذر. الاي دي انا حاطط اي دي؟ لا، هو قال لي هنا ان الاي دي ايه؟ اوبشن، يبقى مش هتحط اي دي. طيب لو انا جيت عملت كده يبقى انا حطيت كام جزء؟ كام سيجمنت؟ انا طبعا الحته دي ما بعدهاش، انا بعد من بعد وينين كده حاطط سيجمنت واحد، السيجمنت دوت يبقى هو يمثل ايه؟ يبقى كل ده يبقى مين؟ ويذر. طب انا قلت لكم في الراوتنج لازم معلومتين يطلعوا يا اما هيتقال ده بقى كويس، يعني انا لسه اصلا خلاص ده مش كويس، لازم يطلع معلومتين. كنت له مين؟ انا كنت عامل ويذر على ويذر، انتوا قلتوا لي الاجابه كنت له ويذر والاكشن مين؟ دلوقتي لما عملت ويذر بس الكنترولر ويذر طبقا للرول اللي موجوده هنا، الاكشن شايفين هنا الديفولتس، تيجي بقى دور الديفولتس. لو الحاجه دي فاريبل، ده كده فاريبل في اليو ار ال، فاريبل اسمه كنترولر، فاريبل اسمه ايه؟ لو الفاريبل ليه ديفولت، هنا شايفين مكتوب الكنترولر الديفولتس، الديفولت بتاعه ايه؟ والاكشن الديفولت بتاعه ايه؟ فلو الفاريبل ده ليه ديفولت يبقى ينفع لو هو مش موجود الراوتنج انجن يحط الديفولت. فالراوتنج انجن هنا لما جاله اليو ار ال ده يبقى الكنترول اسمه ايه؟ ويذر. الاكشن مش موجود، طب في ديفولت يبقى ايه؟ يبقى ساعتها لو انا كتبت اليو ار ال ده هيروح لمين؟ ويذر كنترول. طبعا انا قلت لكم بقى هو هيروح يحط كلمه كنترول ويدور على كلاس بالاسم ده، يبقى ده الكنترول بتاعي. هيدور على اكشن اسمها ايه؟ في هنا بابليك ميثود اسمها اندكس، هيرجع له الريسورس بتاعه عشان ما فيش. يبقى لو الراجل كتب اليو ار ال دوت عشان يكلم الحاجات اللي عندي ديت هنا، هيبقى معنى كده اخش على ويذر على اندكس هيتقال له الريسورس بتاعه. وخدوا بالكم ان الراوتنج ديت حاجه بتتعمل قبل ما الهاندلر اصلا يكلمه، يعني الاي اس بيعمل اللوجيك اللي انا بعمله ده، عرف ان احنا كده هنكلم كنترولر اللي اسمه اكس والاكشن اسمه اكس، بعد كده يقول لي بقى الايه الام بي سي وروح يكلم لنا الكنترول ده وينبوك الميثود دي، فهي هتروح للكنترولر اللي اسمه ويذر، هتلاقيه هتقول له هات بقى الميثود اللي اسمها اندكس نكلمها، هيقول لها مش موجود، فيرجع للراجل ان الريسورس ده مفتوح. صح؟ لو انا عملت بقى كده يبقى الكنترولر ايه والاكشن ايه؟ دي ده الرول بتاعتي، صح؟ الرول بتقول ايه؟ كنترولر على اكشن على اي دي، الاي دي اوبشنال. نبدا بالكنترولر، الكنترولر هنا موجود؟ الراجل كده عامل اي سيجمنت؟ مفيش. انا بتحاسب من بعد الدومين دوت، مفيش ولا سيجمنت، يبقى الكنترولر مش موجود. طب الكنترولر دي ديفولت؟
هوم، والاكشن يبقى كده لو انا ما كتبتش حاجه يبقى انا هروح الكنترول اسمه ايه؟ الاكشن اسمها ايه؟ فلو انا عندي فعلا كنترول اسمه كنترول لسه اسمها اندكس هترن، مع ان الراجل ما كتبش حاجه دي، بس ليه اشتغل في الموضوع ده؟ عشان خاطر الديفولتس الراوتنج انجن بتعتمد هنا على الديفولتس. قال اليو ار ال مفيش، بس انا الرول بتقول لي ان الكنترول لو مش موجود يبقى هو، والاكشن لو مش موجود يبقى ايه يا جماعه؟ اندكس. ايه؟ ايه بتقول سوري؟ ده الراوتنج انجن هنا مطلوب منه عشان ينفوك الهاندلر بتاعك اللي هو الام سي، لازم يعرف معلومتين مين هم؟ بيزد على مين؟ هيبص على اليو ار ال دوت ويبص على الروت دي، هم دول الحاجتين اللي بيبص عليهم الراوتنج انجن. فالروت دي بتقول له ايه؟ ان اليو ار ال بتاعك ينفع يبقى 3 سيجمنتس. لو انت حاطط 3 سيجمنتس يبقى اول واحد كنترولر والثاني مين؟ صح؟ وينفع يبقى 2 سيجمنتس. لو انت كاتب 2 سيجمنتس جايين لي من بره يبقى اول سيجمنت مين؟ وثاني سيجمنت. وينفع يبقى كام سيجمنت؟ 1. ليه؟ لو انت حاطط 1 سيجمنت كاتب لي على ويذر ادي 1 سيجمنت، يبقى ساعتها السيجمنت ده هيبقى مين؟ والسيجمنت الثاني اللي احنا مستنيينه انت ما حطيتوش بس انا حاطط ديفولت، يبقى كده الراجل كتب في اليو ار ال كام سيجمنت؟ حياه واحد بس انا حطيت ديفولت. وينفع يبقى 0 سيجمنت، فلو حطيت 0 سيجمنت احنا مستنيين 3، فساعتها اول واحد هنعتبره مين؟ الكنترول هنسميه هوم يعني انت مش حاطه. وتاني سيجمنت احنا كنا عايزينه هنستخدم الديفولت بتاعه اللي هو الاكشن هيبقى ايه يا جماعه؟ اندكس. صح؟ طيب تعالى دلوقتي عشان نعمل حاجه ثانيه وانتوا قولوا لي الدنيا هتبقى عامله ازاي كده. لو انا جيت هنا على ايه؟ قولي سوري. ادور على هوم اه مش هلاقيه. ايوه ما عادي هيقول له بقى ساعتها هو دلوقتي الراوتنج انجن ده فاكره لما انا عملت الهاندلرز والحاجات ديت انا كنت حاطط هنا ايفنت اسمه راوتنج فاكرينه؟ لو بصيتوا على السلايد الايفنت دوت بعد منه الهاندلر. الراوتنج هو ده الكود اللي بيشتغل في موديول طبعا زي ما قلت لكم دايما ده عباره عن الايفنت. فالايفنت ناطق في موديول الام سي حطاه في الراوتنج، الموديول ده هو اللي بيترن فيه اللوجيك ده. وبعد الراوتنج في مين هنا؟ احنا هنا في الراوتنج قال ان الكنترول مين؟ وان الاكشن مين؟ فالراوتنج كده هيعرف يعني باي كود للاي اس ان الهاندلر اللي احنا عايزينه كنترولر اسمه هوم كنترولر، ميثود اسمها مين؟ الاي اس هيروح بقى للمحطه بتاعت مين؟ الهاندلر. هيدور على كنترولر اسمه هوم، لو ما لقاش هيرجع للراجل الريسورس بتاعه. ففي حاله الحاجات اللي انا عاملها دي هيرجعوا ايه كده؟ ليتس سي لقاه بس راح هيدور على ميثود اسمها ايه؟ اندكس. لو ما لقاهاش برضه هيرجع للريسورس بتاعه. صح؟ يبقى اللوجيك دوت عند الايفنت اللي اسمه راوت. ماشي؟ لو رجعت للسايد اللي انا كنت عاملها قبلها كان في قبل هاندلر حاجه اسمها راوت. فده بيتم قبل ايه يا جماعه؟ الهاند. لازم نعرف مين الكنترول قبل ما نروح نعمل كلاس وننزل ريسك. لازم نعرف هو انهي كنترول وانهي مين؟ اكشن. تمام؟ ومالناش دعوه هم موجودين ولا لا. يوصل بقى للهاندلر، الهاندلر لو الحاجات دي مش موجوده هيرجع للراجل الريسورس وانت ايه؟ حد عنده مشكله في الكلام ده؟ ولا نسأله كريم أول ما بعمل كي على طول ولا لما بعمل مع ايه؟ لا ده حصل لوحده لما انا عملت كورس. يعني ده نزل لوحده الكود ده انا ما عملتش اي حاجه في الكود ده. ده نازل باي ديفولت جوه السوليوشن بتاعي. ما احنا هنشتغل. انا بس لازم نفهم ايه الرول الجنرال. دي جنرال رول كده ناس جايه. تمام؟ احنا بقى عايزين نلعب شويه. يعني انتوا فهمتوا كده الرول دي بتعمل ايه وهتاثر علينا ازاي. ودي كده اللي خلتنا لما انا كنت بكتب اليو ار ال كنت لازم اكتب اسم الكنترول الاول وبعدين اسم ايه؟ ده اللي كنت بعمله. طب لو انا عملت كده الايفنت ده نعم الايفنت الراوتنج ده هو الراوتنج نفسه بيران الراوتنج دوت ايفنت فلايرز بيشتغل بالكود اللي انت عامله هنا دوت. يعني هو اندر ذا هود بقى عاملين موديول الايفنت نفسه نوثينج موديول. الموديول ده بيقرا الكونفيجريشن اللي انت حاططها هنا وبيزد عليها بيران الكونفيجريشن واللوجيك بتاع الراوتنج في الايفنت اللي اسمه راوتنج. ماشي؟ طيب دلوقتي هوريك هنا لو انا عملت كده خدت الاكشن دي عملت كده
يبقى كده لو حد شايفين انا عكست مين؟ يبقى لو واحد عايز ينادي على الميثود دي يكتب ايه؟ قول على ستيرنج، صح ولا لا؟ ولو عايز مثلا ويزر، انت ممكن دي ويزر الاثنين اسم واحد. عشان نسمي الميثود ويزر ونسمي الكنترول ويزر. بس هنا هتلاقي انا لازم ابدا باسم الايه؟ الاكشن سلاش اسم. فانا كده غيرت اهو، غيرت في الباترن، مش انا كنت غصب عني كنت وانا بعمل كان اسم الكنترول بقى اسم الميثود. انتوا فهمتوا ليه؟ فانا هنا ممكن العب فيها. طب لو انا عملت كده رجعتها كده وكتبت هنا هاي، يبقى كده لازم الراجل يعمل ايه؟ لو كتب هنا بالظبط سايد دوت كوم على ستودنت على اول مش هيجيله حاجه، هيقول له ريسورس نوت فاوند. تمام؟ طب لازم ساعتها يكتب بقى هنا الحته الاستاتيك اللي انا كاتبها. شايفين كلمه هاي دي؟ دي مش فاريبل، ده ستاتيك في اليو ار ال. انت لازم بعد الدومين دي تكتب كلمه ايه؟ بعدين تكتب الكنترولر، بعدين تكتب الاكشن. طيب هو انا لازم يبقى في رول واحده ولا ينفع اكتر من رول؟ دي كده اسمها رول، راوتنج رول. ينفع انت تادي يور اون رولز. تعالوا هوريكم احنا ممكن نعمل ايه. دلوقتي انا هاخد كوبي من دي، هرجعها للديفولت بتاعها اهو، وهبستها هنا. سوري، كنترول دي واضحه. اخد دي كوبي، بستها هنا. شايفين كده عملت لها ايه؟ بيست. بقى عندي اتنين. خليهم كده بسطر واحد. شايفين التولز دول كده ما لهمش لازمه، ان هم زي بعض. انا عايز التالي، عايز هنا لو كتبت all students، شايفين انا كاتب كلمه all students دي as string، يرجع لي او يتنادى على الاكشن اللي اسمه all جوه students. او ممكن هنا عشان ما تقابلش بس البتاع ITI students. يعني انا عايز الراجل لو كتب كده، كتب ITI students، انا اللي انا عايزه التارجت ريزلت، يعني بغض النظر عن تكنيكال ديتيلز، لو الراجل كتب بعد الدومين نيم كلمه ITI ريزلت هيستفيد كده على طول. ايه اللي يرجع له؟ الريزلت بتاع كولينج الميثود دي بالكنترول ده. اعملها ازاي؟ عليكم دلوقتي انا لازم في الراوتنج ايفنتس قبل ما يكتبوا لازم يتجاوب على السؤالين دول، مين هو الكنترول ومين هو الاكشن. فهو كده لما انت هتكتب على ITI ستودنتس هيحصل التاني. هيجي هنا بصوا بقى التاني بقى، ان انا لو غيرت هنا مهما يحصل مش هيحصل حاجه. السبب بقى التاني دلوقتي الحاجات دي محطوطه بالاوردر او بيحصل لها ايفالويشن في الراوتنج انجن. دي رولز. الراوتنج انجن دول هتلاقوا ان الرولز في رولز ممكن تدخل في بعضها. يعني في رولز بتماتش مع اليو ار ال. انا لو دلوقتي كنت ماسح ديت، لو انا كتبت اي تو اي كنترولر او اي تو اي سيرفيس، كان ساعتها بالرول ديت هيبقى مين الكنترولر ومين الاكشن؟ لو انا مسحت الرول دي فساعتها كتبت اليو ار ال دوت ومش موجود غير الرول الديفولت اللي كانت موجوده، يبقى مين الكنترولر ومين كان هيبقى الاكشن؟ الكنترولر هيبقى اي تو اي ستودنتس، بغض النظر هو موجوده ولا مش موجوده. هيكون فايده الراوتنج انجن يقول مين الكنترولر ومين الاكشن، بغض النظر الحاجات دي موجوده ولا لا. كان هيبقى الكنترولر مين؟ اي تو اي ستودنتس، والاكشن اندكس. تمام؟ تمام. يبقى انا كده دلوقتي لو سالت الرول ديت او الرول ديت مين الكنترول ومين الاكشن، هتقول لي اي تو اي ستودنتس، والاكشن مين؟ اندكس. انا لو بقى حطيت واحده ثانيه زي ديت تحتها، الرولز بتتسال باي اوردر بالترتيب اللي هي مكتوبه فيه في الكود. فهتتسال اول رول، الرول دي هتجاوب ولا مش هتجاوب؟ هقول له انت ممكن ما تجاوبش، تقول له انا مش تبعي ومش هينفع وننزل على الرول بعدين. فهتلاقي ان كده الرول اللي تحتك دي عمرها ما يا جماعه هتشتغل. يعني انا وات ايفر اللي اعمله هنا اما اكتب اي اي ستودنتس، هيجي الراوتنج انجن يمسك اول مين تقابله اول رول، اقول لها مين الكنترول ومين اكشن، خد اليو ار ال
هتقول له شكرا يا وليد دوت، يبقى كنترول اي ستودنتس والاكشن اسمه انكس. ساعتها مش هيروح الرول الثاني، هيروح بقى رايح للام سي بقى يقول لها ايه هاتي الاي تو اي كنترولر، هتقول له مفيش. فساعتها هيرجع للراجل الريسورس مود ايه يا جماعه؟ ايه؟ لو الاثنين موجودين بالترتيب ده هيمشي واحد 1 باي 1. هيمسك اول مين؟ هيسالها خدي اليو ار ال. اما هيبص لها اليو ار ال هتقول له مين الكنترولر ومين الاكشن. بس طالما هي جاوبته، لسه انتوا ما عرفتوش امتى ممكن ما تجاوبوش، بس كده جاوبته طلعت له الاجابه بس على اللي احنا اتعلمناها. ساعتها اقول لها خلاص انا ماليش دعوه بالناس اللي تحت ديت، انت جاوبتيني، نخش على الحل. وهيبقى يقول له هات لي اي تو اي ستودنتس كنترولر، مش هيلاقيه، هيرجع للراجل الرسوم بتاعه. يبقى انا اللي عملته ده كده ما بقاش ليه يا جماعه؟ لان دايما مين اللي هتماتش او مين الرول اللي هتماتش؟ اول واحده. طالما انت كتبت سيجمنت واحد الاخت دي هتماتش. طيب لو انا بقى عملت كده، ايوه يبقى انا كده عشان احل المشكله دي كنت ممكن اعمل ايه؟ اعكسهم كده. في الحاله ديت اما انا هكتب اي تو اي ستودنتس هيتمسك اول رول اللي هي ديت، هيقول لها الراجل كاتب ايه؟ هيقول لها وانا باكسبت كلمه ايه؟ بس از ستاتيك. هل الراجل كاتب اي تو اي ستودنتس وهي بتاكسبت وهي ايه اللي بتاخده؟ اي تو اي ستودنتس. فبالملي بيماتشوا صح ولا لا؟ ساعتها هتماتش. هيتسالوا بقى مين الراوتنج انجن المفروض الاجابات اللي يطلع بيها ما هو الاكشن وما هو يا جماعه؟ هل اليو ار ال نفسه في حاجه كانت بتقول مين الاكشن والكنترول؟ ينفع ما يبقاش في خالص حاجه في اليو ار ال، بس ساعتها تحط المعلومات دي فين يا جماعه؟ فانا كنت عايز لما الراجل يكتب اي تي ستودنتس يروح للكنترول اللي اسمه ايه؟ ستودنتس، والاكشن اللي اسمها ايه؟ اول. فساعتها كنت هاجي اكتب كده. طيب سؤال تاني دلوقتي، انا عايز احط يو ار ال تيبلز في السيستم بتاعي. لو الراجل كاتب الثاني هو عايز يدرس ستيرن، فهات كتب كده هات لي الستيرن، هو عايزه ان انا يكتب كده بالكده. عايز يكتب ايه؟ هات لي الستيرن. لو كتب بعد الدومينين هات لي الستيرن وكتب علامه استفهام اي دي طبعا ايكوال حاجه، الكورس تاني ده ما بتعديش جزء من الولايات. لو كتب هات لي الستيرن كان عايز يروح للستيرن اللي اسمه ايه؟ ايديت والكنترول اسمه ستيرن. فانا عايز اروح ايديت ستيرن عن طريق نكتب ايه؟ هات لي الستيرن. اعملها ازاي هنا؟ طيب احطه فين؟ في النص ولا فوق ولا تحت خالص؟ ابدا السؤال الاولاني احطه تحت خالص. ليه مش ليه ساعتها مش هينفع تحت؟ عشان هيعدي على ده تقدروا تقولوا ايه بيتسمى ده جريدي رول. جريدي رول يعني عامل زي البلاعه كده، اي حد يجي هيتبلع، مش هتكمل. تمام؟ فديت حفره كده ايه مطب. لو الرولز وصلت له هو بيقبل ان انت تبقى كاتب سيجمنت او 2 سيجمنت او 3 سيجمنت او 0 سيجمنت، اي حاجه بيقبلها وعامل بروتوس لكل الدنيا. تمام؟ فساعتها ايه لو انت وصلت الرول دي هتقع. فانا لو كتبت الرول بتاعتي وراه عمره ما هيوصلها اصلا، يبقى وش كده مش هينفع مين؟ تحت دي. تحت دي خلاص يبقى ده اللي دايما اللي هيقوله. وساعتها هيقول له ايه يا معلم؟ الكنترولر بتاعك اسمه هات لي الستودنت، ده اسم الكنترولر والاكشن اسمها هو انكس الديفولت اللي عندك. يبقى انا كده مش هينفع هنا، يا اما بقى احطها في النص هنا يا فوق دي. احطها في النص ولا فوق؟ هنا مش هتفرق ولا هتفرق؟ مين شايف ان هي هتفرق؟ اللي شايف هتفرق ايه؟ طيب مين مش متاكد؟ اللي مش متاكد يرفع ايده. طيب مين شايف ان هي هتفرق؟ قصدي مش هتفرق خالص. الباقي بقى ما هو كده حد ينسى مع ان على فكره الباقي برضه هو كان في النص بس هو ما ينفعش يدير. طيب هي اكشلي ساعتها مش هتفرق خالص. ليه بقى؟ لان انت هنا هتبقى كاتب كلمه ايه؟ تعالوا بقى فاكرين لما قلت لك الروتس امتى تقول ده مش تبعي؟ هنا بقى هتلاقوا ان الروتس بتقول ده مش تبعي. انا همسك ده كوبي وقلت لكم مش هتفرق، هقوم جاي مثلا حاطه في النص او فوق. فساعتها خليه في النص. باي ذا واي شايفين اللي هو النيم ده؟
قلت لكم ده يونيك نيم لازم تحطه لكل رول، يعني سميها رول 1 رول 2 رول 3. يعني انا طبعا لو رنيت الكود ده هتلاقي الام بي سي وهي تقول لي each rule must have its own unique. ليه؟ يعني انا عشان باخد الكود كوبي بيست فلازم كلمه النيم ديفولت دي تغيرها، سمي ايه رول 1 رول 2 رول 3، سميهم انت يونيك نيمز وخلاص. ده ملهاش اي لازمه في الراوتنج، بس لازم هو في الكود يبقى كل رول ليها اسمه يونيك. فهنا ممكن اسمي دي رول 2 اي حاجه. هنا هنمشي بقى نمشي واحده واحده، خلينا واحده واحده، هنمشي واحده واحده ونشوف الحته دي. فانا هكتب هنا ان الراجل يكتب لي ايه؟ هات لي ستودنت، الستودنت. وهنا هقول له ان انت لو راجل كتب هات لي الستودنت، روح على الكنترول اسمه ايه؟ الاكشن اللي اسمه ايه؟ edit. تعالوا بقى دلوقتي الراجل لما يكتب هات لي الستودنت هيروح للرولز، صح؟ مين اول رول؟ اول واحده اهي اللي هي اسمها اي تي ستودنت. هيمسك الرول دي هيقول لها الراجل باعت لي ايه؟ هات لي الستودنت، انت بتقبلي ايه؟ هقول له انا بقبل ستاتيكلي كده از سترينج، مفيش فاريبلز في الموضوع، اي تي ستودنت وبس. فهل دي تساوي دي؟ هينزل ساعتها. فهنا بقى المره دي الرول هتقول له ايه؟ لان هي زي الرول الجريدي، فاكرين الرول الثانيه اللي كانت بتقبل اللي فيها فاريبلز. يعني الرول لما كان فيها فاريبلز كان الموضوع بتقبل حاجات كتير زي اللي هي الرول ديفولت، لكن هنا مش حاطط فاريبلز، انا حاطط ايه؟ ستاتيك سترينج. يعني الرول مش هتماتش غير لو انت حاطط ايه؟ بالملي نفس السترنجات. فانا كاتب دي لا تساوي دي، هات لي ستودنت لا تساوي اي تي ستودنت. فساعتها الرول دي هتقول له مش تبعك، انزل على اللي بعده. ينزل على مين؟ هات لي ستودنت، دي بتماتش. هات لي ستودنت، هي هات لي ستودنت. فتقول له انت بتماتش معايا، اقول لها طب يبقى جاوبيني مين الكنترولر ومين يا جماعه؟ هو ده وظيفتك اصلا، انت تجاوبيني الاجابه ديت. فتقول له ايه؟ هتقرا بقى ساعتها الديفولتس. يعني انت لو مش حاطط الحاجه الفاريبلز هنا هتقول له خلاص الحاجات هقراها من الديفولتس اللي انت حاططها لي، يبقى الكنترول ايه؟ والاكشن. وساعتها خلاص كده خلصنا الراوتنج، ونروح بقى على الكنترولر الهاندلر نقول له هات لي الكنترولر ايه؟ الكورس سترينج. ساعتها الراجل ما بيكتبش هنا، الراجل بقى لما كان هيجي هنا هيقول على هات لي ستودنت علامه استفهام اي دي ايكوال 2. الكورس سترينج الجزء ده ما بيخشش في الراوتنج الجوريثم. يعني الراوتنج الجوريثم دوت بيستبعد منه مين؟ مؤقتا كده بيستبعد، يعني الحاجات دي باليو ار ال اللي كاتبه مش انت، ده الكلاينت بقى اللي بيكتب اليو ار ال. هيجي الاتش بي ريكوست ده لمين؟ للسيرفر. اما السيرفر يوصل للستيب بتاعت الراوتنج اون راوتنج ايفنت ده هيستبعد على جنب شويه كول سترينج، هيبقى معاه بس اليو ار ال، ويقوم معدي بقى على الجدول ده بيزد عليه هيحدد مين؟ الكنترولر وايه يا جماعه؟ وبعد كده بقى يروح للهاندلر بعد الكول سترينج كامله، فبقى الاكشن هيقرا البيانات بتاعت الكول سترينج، صح؟ يبقى الكول سترينج ما بتخشش في الحسبه بتاعت الراوتنج. طيب نرجع بقى هنا، انت كده الدنيا بتاعتك تمام كده، عرفت ان هو شفت عدى عليها ولقاها مش تبعه فنزل على اللي بعدها. لو انا بقى حطيت دي فوق خالص هتكتب لي هتقولي راجل اي حاجه تمام بقول لك موجود، اي حاجه هتكتبها يقول لك موجوده عندنا. وهتقول له انا مش كاتب اكشن يقول لك الاكشن اللي ديفولت، هتقول له طب مش كاتب كنترول معايا ديفولت، تمام؟ فالراجل ده بيخدم اي حاجه معاك، تمام؟ فانت لازم لو انت عملت حاجه زي كده تبقى حاجتك فوق هذا المنطقه. طيب هتكلم بقى على اخر حته دي بقى توتالي كده دي بالنسبه لك ما خالص. احنا الداتا بتاعتنا لما تيجي تبعتها في الجيت فيرب، انا بتكلم على حاجات الجيت فيرب مينلي يعني، بس لا هي ما سوري مش كده، اي فيرب اي تشيل ريكوست هتعمله سواء جيت او بوست او توتال. الداتا ديت بتبقى كل اللي احنا عارفينه، يا اما بحط الداتا في كورس برنت، صح ولا لا؟ فاكرين لما كنت جيت اد بيرسون وانا ما عرفتش اعمل بوت، فساعتها كنت عامل جيت فيرب حطيت الداتا في الكوري يا جماعه، بس ليها ليميتيشن ماكسيموم 20 فرق. يا اما بستخدم بوت فيرب وبوست فيرب واحط الداتا في كونتنت، يعني هو ده هاو ان الكلاينت ممكن يبعت داتا، يا يبعتها في كول سترينج يبعتها يا جماعه في كونتنت. طيب في ناس قالوا انه الكول سترينج دوت ما هواش ده جزء من اليو ار ال، ولكن ما هواش حاجه هاندي او يوزر فريندلي للاند يوزرز. يعني انا مثلا لو بعمل زي فيسبوك وعايز اقول فيسبوك على بيجز، في بيج بتاعتك، فانا اقول له على بيجز على ماي اوسم بيج، ده احلى
ولما الراجل يكتب يو ار ال فيسبوك على بيجز علامه استفهام بيج نيم ايكوال ماي بوسن بيج. ايه اللي يكتب؟ انا بتكلمكم سيبكم بقى مش من ديفلوبر فريندلي، بتكلم ايه من الانسان الطبيعي فريندلي، عشان عارف الديفلوبر لا طبعا قصه واضحه جدا بيج نيم، يعني الراجل ده فاريبل البيج نيم يساوي تمام، الكود بتاعي كده هيزغرط ويبقى مبسوط تمام. كل حاجه مبسوط، لكن الراجل ايه علامه استفهام يساوي الفحص ده، لكن لما يبقى بيجز على ما يوصل بيج على طول كلين، صح ولا لا؟ هنا بقى اما انا كلمه ماي بوسن بيج دي تعتبر كديتا، دي ما هياش جزء من الديتا، يعني انت ليه؟ لان ده فاريبل. لو انت عايز بقى البيج اللي اسمها سبورتس بيج هتكتب بيجز على سبورتس بيج، ده فاريبل اللي هو كان عندي في الكود اسمه بيج نيم. فالبيج نيم كده انا ما كنتش عايز اخده من الكول سترينج، انا عايز اخده من يو ار ال سيجمنتس، مش اليو ار ال اللي هو كذا على كذا على كذا دي بسميها سيجمنتس، لو انت كنت على اكشن على كذا دي اسمها يو ار ال سيجمنتس. انا ممكن الداتا بتاعتي بدل ما اخدها من كول سترينج انا عايز اخدها، ده بس الهدف زي ما قلت لكم عرفناه عشان تبقى اليو ار ال بتاعتك هيومن فريندلي. فلو في داتا والداتا دي طبعا لازم تبقى حاجه بسيطه اللي هو زي فن زي الورق، يعني ما ينفعش ريجستريشن بيج تقول لي ريجستر داتا اكتب لي لما تيجي تقدم بالويز على واحد على محمد على 23 شارع محمود كذا، ما حدش بيعمل كده. لكن لما تبقى حاجات اللي هو سترنجايه بتاخدها اسم البيج اسم السيتي، زي تيم الويذر على سيتي دي، مش كان يبقى الراجل احسن له انه يكتب ويذر على ويذر بدل ما يكتب علامه استفهام سيتي ايكوال كايرو يكتب على كايرو؟ الافضل هو يكتب على السيتي على طول. فكانت تخدمنا هنا يبقى اليو ار ال مور فريندلي، ان كنت احط الداتا في يو ار ال سيجمنت ما احطهاش في كويري يا جماعه سترينج. عشان تعمل الكلام ده انتوا ملاحظين هنا عشان اعمل فاريبل في اليو ار ال كنت بحطه ما بين ايه؟ ما بين كيلي براكت، هو ده المفتاح بتاعي بالظبط. كنت تعمل يو ار ال اخترع انت قبل ما توصل هنا، اخترع يو ار ال. يعني ليه سي انا الراجل هنا عايز لما يجي يعرف درجه الحراره حتى مش عايز يكتب ويزر على ويزر، ايه ويزر على ويزر؟ انا عايز يكتب اسم السايت ويزر على القاهره، بس وزرايه واحده، مش عايز يكتب الاكشن كنترول. اسم السايت ويذر على اليكس، ويذر يكتب اسم السيتي، مش ده يبقى ممكن ايه؟ ولو ليتس سي الميثود كانت بتاخد كونتري وسيتي، يبقى ساعتها كنت عايز الراجل يكتب ايه؟ ويذر على ايجيبت على كايرو، او ويذر على يو كي مثلا على لندن، تمام؟ فده هيبقى مور فريندلي عن ان يكتب ويذر على ويذر على استفهام الاجابه لندن، تمام؟ لا، فالاحسن هيومن فريندلي. ليه سي ان انا عايز اعمل بقى يو ار ال هيومن فريندلي دي ويبقى بس وزرايه واحده على السيتي على الكونتري سوري على السيتي. ساعتها انتوا بالنسبه لكم كده اليو ار ال ايه الجزء اللي فيه ستاتيك وايه اللي فاريبل؟ لما بقول ويزر على السيتي على الكونتري على السيتي، مين الجزء اللي دايما ستاتيك؟ ويزر. فانت كنت هتكتب كلمه ويزر، صح ولا لا؟ هنا الجزء بتاع الكونتري ده دي حاجه ستاتيك ولا ده فاريبل؟ فاريبل. فساعتها كنت تكتب كونتري ما بين كيرلي براكت، يعني بقول له هنا انا عايز ايه؟ الفاريبل اللي اسمه يا جماعه كونت على سيتي، ده فاريبل. لو انا ما حطيتش كيرلي براكت معناها بقول له ايه؟ يعني هو لازم ويذر على حط اي حاجه على كلمه سيتي، مش ده اللي عايزه. انا عايزه هنا احط فاريبل ايه يا جماعه؟ السيتي. طيب شايفين ده كده؟ هو ده بالملي ممكن احطه هو كلمه يو ار ال. هيقابلني دلوقتي لازم الراوتنج انجن لما يلاقي البتاعه دي بتماتش. طب الراوتنج انجن كده هيماتش امتى؟ لو الراجل كاتب اي تي اي على اي جي على كايرو دي هتماتش؟ ليه؟ عشان الحته الاستاتيك اللي انت حطيتها، صح؟ هو كده ده يو ار ال لازم يبدا الحته الاستاتيك دي. خد بالكم هنا ايه قايلين على سامثينج على سامثينج، سامثينج وسامثينج دول. تعالوا نشوف الديفولتس هنا. الديفولتس مبدئيا انا كده لازم اعرف مين الكنترولر ومين الاكشن، فاقول له كنترولر ايكوال مين؟ ويذر، والاكشن ايكوال ويذر. طيب هل انا كده حطيت ديفولتس للكونتري والسيتي؟ مش هحطهم حاجه. ده معناه ايه لو انا ما حطيتش ديفولتس للفاريبل؟ فاكرين اخر روت اللي تحت ده هو كان حاطط ديفولت الكنترول والاكشن، معناها ان ينفع ما يكونوش موجودين، ولو مش موجودين كنت انا ايه؟
يعني ساعتها لو انا قلت له الديفولت ايجيبت على كايرو، فساعتها الراجل لو كتب ويزر بس كانت هتماتش عشان دول ليهم ايه؟ ديفولت. انا لا، الصح هنا مش عايز ديفولت، لازم الراجل يكتب يا جماعه الكونتري سيتي. يبقى كده الراجل لو كتب ويزر على ايجيبت دي هتماتش ولا لا؟ ليه؟ عشان اليو ار ال ده لازم يبقى كام سيجمنت؟ ايه اللي يخلي نقول لازم 3 ما ينفعش 2؟ ان مفيش ديفولت للجزء الاخير. طب لو كان في ديفولت للجزء الاخير يبقى كان ينفع يبقى 3 او ايه؟ او 2. طب لو انا عامل ديفولت للجزء الاخير وقبل الاخير يبقى اليو ار ال كان ينفع يبقى كام او كام او كام؟ لو عامل ديفولت لدول دي ودي يبقى الراجل ينفع يكتب كام سيجمنت؟ 3 او 2 او 1. لو عامل ديفولت دي يبقى ينفع يكتب الثلاثه وهيبقى ساعتها لما كده او 2 ويبقى هاخد الديفولت. تمام؟ فمبدئيا كده انتوا اليو ار ال لما بيجي قبل ما بيقول شوف الاكشن كنترولر بيشوف الباترن اللي انت عامله دوت طبقا للديفولتس، هو انا هماتش ولا لا قبل ما يسالك اكشن كنترول. فانا لو مش مدي ديفولتس للحاجات اللي في فاريبلز دي يفهم ان هو لازم اليو ار ال يبقى كام سيجمنت؟ 3 مبدئيا. فلو الراجل كان كتب اي تي اي على اي جي فساعتها اصلا هقول له مش تبعي، انزل على الرول اللي بعدها. لان الرول بتاعتي دي ما فيهاش ديفولتس. لازم تاخد كام سيجمنت؟ 3. اديتني 3 لازم الاولاني حتى من بعد بقى ما تديله الثلاثه يقول لك يبقى لازم الاولاني ستاتيك كلمه ايه؟ وزر، والتانيين دي بالاكونت ودي صح؟ يبقى انا عشان اعمل رول ديت هعمل الكلام ده. ليتس سي بقى هناخدها ونكتب الكلام ده، احطه فين هنا؟ في الاخر خالص. خلاص انت دلوقتي لحد في الاخر خالص خلاص يكمل بقى مع نفسه هو ام بي سي ماشي؟ يبعد عن المخاطره ماشي؟ احطه هنا ولا هنا ولا في الاول؟ ليه؟ لان دول فعلا توتال يونيك. هنا لازم سيجمنت واحد ويبقى الكلمه دي بالملي، والاولاني لازم سيجمنت واحد ويبقى الكلمه اللي كانت مكتوبه بالملي، وده مش هيخش غير لازم يبقى كام سيجمنت اصلا؟ 3 لان مفيش ديفولتس. تمام؟ فانا لو حطيته في الاول مش هتاثر على اي حد. لو الراجل كتب كلمه واحده هيتعدى عليه اول واحد. فالراجل كاتب كلمه واحده هيقول له انا ما بخدمش الناس اللي سيجمنت واحد، انا ما بخدمش غير كام سيجمنت؟ 3. فوت على اللي بعده. هيفوت على اللي بعده يلاقي السكرين مكتوب. هيفوت على اللي بعده ليتس سي اللي هو مثلا اي تي اي ستودنت. فاي تي اي ستودنت لو سيجمنت واحد وانت بيماتش كان هيماتش، ما بيماتش وهيفضل بقى يقول لك فوت على اللي بعدي فوت على اللي بعدي. هتلاقي دايما انت حاطط ده في الاخير كايه؟ كده ايه اللي هو ده اللي ايه لو حد ملوش حد راضي ياخده احنا بيتنا موجود. تمام؟ طيب تعالوا نحط رول للاخ ده كده. دلوقتي الحاجات اللي انا قلتها دلوقتي تعتبر اكشن ليه؟ لا دي فاريبلز. شيء انا عامل الميثود اهي string city. انا كنت بتكلم انت دلوقتي عايز تاخد داتا، يعني الكونسبت هنا ما كناش بنتكلم على اكشن كنترول، انا كنت بتكلم على مصادر الداتا. مصادر الداتا دي كانت كوري سترينج او الداتا اللي انت بتحطها في الكونتنت. زي ما هو عملنا بوست وحطيت الداتا في الكونتنت هتلاقي اوتوماتيك الميثود بتاعتك اتنادت واتبصلك الاي دي والنيم او اتبصلك السيتي والكونتري. يعني البارامترز دي البارامترز. ايوه دي بقى اسمها اكشن بارامترز. اكشن بارامترز ديت كده اقدر كنت اجيبها منين؟ كوري سترينج ده مكان، او اتعلمنا طريقه ان انت لو انت عايز تعمل يو ار ال فريندلي ممكن الداتا او الاكشن بارامترز كنت تاخدها من ايه؟ من يو ار ال سيجمنتس. بس دي عشان تعملها لازم نعمل لعبه في الراوتنج زي اللي احنا بنعمله دلوقتي. ماشي؟ طيب فهنا كده احنا كده عايزين هو يدخل الاسم كنترولر والاكشن كده يبقى عندي 4 باكت. لو عايز يعمل ايه؟ يدخل كنترولر والاكشن هو انت بقى انا ساعتها بصي انت هنا انا ما بروحش. بص يا شباب ما بروحش افتح الراوتنج ده كونفيج واحط فيه حاجه زياده الا بيزد على انا الاول بحلم اليو ار الز بتاعتي عامله ازاي. بعد ما بحلم هي عامله ازاي بقوم زي ما قلت لك كده بقوم كاتب فين الحته اللي ستاتيك فيه وفين الحته اللي واقفه. انت ليه عايزه تصعبي على الراجل وتخليه يكتب كنترول اكشن؟ هنقول له يعني لو انت عايزه كنت هتقولي له مثلا على الكنترولر على الاكشن على الكونتري على السيتي وتقولي له مفيش ديفولتس. فساعتها الراجل فانت كده يو كان يعني هو البتاع دايناميك يو كان دو اني ثينج. لا طب لو ما حطيتيش ديفولتس يعني شايفه اخر واحده دي لو انا شلت الديفولتس كلها معناها ايه؟ معناها ان ده ما بيقبلش غير كام سيجمنت؟ 3 ولازم تكتب انت الثلاثه سيجمنت. تمام؟ طب باي ذا واي كده حته اكستريم لو انا شلت الديفولتس وهو وصل ودي كانت اخر رول
وصل ولقى الحاجه ما بتماتشش، يعني انت كنت كاتب اعتبروا الحاجات اللي فوق دي شلتها، ما بقاش في غير ديفولت. وانا كانت مكتوب هنا كنترول على مين؟ على اكشن على اكس، وجيت على حته الديفولتس اللي فيها اللي الديفولت هوم شلتها. كده ما هيجي انت كاتب بس هوم كده سيجمنت ايه؟ مش كاتب الاكشن ايه؟ ساعتها الاخ ده هيقول لك انا ما عنديش ديفولت، يعني لازم تديني الثلاثه يا جماعه. طيب لو ما فيش ساعتها الراوتنج انجن مش هيلاقي اي هاند، مش هيبقى يخش على ستيب هاندلر، هيبقى الاجابه ان انا ولا عرفت كنترول دي ولا الاكشن ايه، وهيرجع للراجل مش هنخش بقى هاندلر خالص بسورس مختلف. يعني الموديول ده ببساطه تكنيكالي بيعمل اند ريكوست. عارفين اند ريكوست كانت بتعمل ايه؟ كانت نص على الاند ريكوست، تمام، ويرجع له كمان ويملى ريسبونس قبل ما يقول اند ريكوست ان الريسبونس متفاعل، هيكتب ان في الريسبونس الريسبونس متفاعل ويقول له اند ريكوست يا معلم، هيقوم جامب الفول كمان. ان اصلا ما لقيناش ايه يا جماعه؟ ما عرفناش بالراوتنج انجن ولا اقول موافقه معاك. ماشي، فما نقدرش نعرف مين الكنترولر ولا مين الاكشن. طيب دلوقتي لو انا عايز اعمل الكلام ده هنا اللي هي الرول اللي كتبناها ديت، كنت هعمل التالي، كنت هاخد كوبي من اي واحد، هكتب السين دوت مثلا عملته مرتين اهو، وكنت هكتب هنا اليو ار ال على مين؟ ويذر على كونتري على سيتي، وهنا كنت هقول له ان الكنترول اسمه ايه؟ ويذر، والميثود اسمها ايه؟ ويب، حسب اللي انت مسميه. طبعا الاي دي دوت خلاص ده حاجه انا بس عشان كنت مكوبي البتاع دي مش عايزها. صعب كده؟ طيب وهكذا بقى يا جماعه بالطريقه دي. قيس على كده انت بقى لما يبقى عندك ويب سايت استفيد، دي بقى نصيحه ليك، استفيد بالحته ان انت ينفع تحط داتا في اليو ار ال وما تبقاش كوري سترينج، ان انت ينفع تحط داتا في السيجمنت في اليو ار ال سيجمنتس. دي بتستفيد بيها ليه؟ عشان تعمل يو ار ال فريندلي بيجز، تمام؟ البيجز بتاعتها اليو ار ال بتاعها فريندلي. مين اللي هتلاقي بيعمل كده على طول؟ الفيسبوك، الياهو، كل الكلام ده ما بيحبوش هو يعمل علامه استفهام، بيحب هو قبل اصلا ما يبدا الويب سايت يالف اليو ار الز يفصل تبقى عامله ازاي، وبعد ما يالفها الموضوع عندنا ما فيهوش مشكله، احط التاليفه اللي احنا عايزينها الجميله واقول الكنترول اللي هيبقى ايه والاكشن هيبقى ايه. صح؟ يعني انت تبدا من ايه؟ ما تبداش تكنيكالي، ابدا الاول شوف ايه احسن حاجه وفكر خالص من التكنيكال هيتم ازاي. بعد ما تيجي تلمها هتلاقي الموضوع سهل، هتلاقي اليو ار اللي انت اخترته دوت في جزء فيكسد وفي جزء فاريبل. هتكتب الفاريبل ما بين يا جماعه قوسين والفيكسد تكتبه زي ما هو. كده مش هعمل الثلاثة بس. ايه؟ انا مش هقدر كده مش هيبقى غير ثلاثه لان الكونتري والسيتي فاريبلز دول ما لهمش ديفولت. انا كاتب هنا اسم الكنترول واسم الاكشن. هنا في دخول بس انا عرفت مين الكنترولر ومين الاكشن. ايوه بالظبط بالظبط. ما هو زي هاتولي بتنجان الحاجات دي كلها اللي فوق ما كانش فيهم اي حاجه بتقول مين كنترول الاكشن، كنا بنحدد كنترول الاكشن والديفولتس. يعني الديفولت ديت ينفع تحدد فيها كنترول الاكشن لو ما كانش المعلومات دي موجوده في اليو ار ال. ماشي؟ ولو في حاجه فاريبلز هنا لو انا حاطط لها ديفولتس يبقى اليو ار ال دوت ينفع يقبل سيجمنت ساز، يبقى مثلا حاطط الديفولت ده يبقى ينفع ساعتها 3 سيجمنت او 2 سيجمنت. لو مش حاطط ديفولتس خالص للفاريبلز اللي انت حاططها دي يبقى لازم الراجل يعمل 3 سيجمنت او على قد السيجمنتس اللي انا كاتبها. صح؟ ليه؟ هتكتبي هنا شايفه ديت كوما لا انت طبعا ما ينفعش تعملي ديفولت للكونتري. يعني بص حته كده ليتس هي عايز تعملي ديفولت سيتي، يعني انت لما تيجي تعمل ديفولت لازم تعمل ديفولت من ورا لقدام، ما ينفعش اعمل ديفولت ده وانا مش عامل ديفولت ده. حد فاهم دي؟ حد مش واضحه دي؟ ينفع اعمل ديفولت ده من غير ما اعمل ديفولت ده؟ الديفولتات تبقى من ورا لقدام كده. ليه؟ انتوا ثلاثه هم جنب بعض. بقول ان انت لازم تبقي موجوده. اول سيجمنت لازم يبقى موجود وثالث سيجمنت لازم يبقى موجود، وقلت لك الثاني سيجمنت مش شرط. طب ما هو انا عشان اعمل اول سيجمنت وثالث سيجمنت ويبقى ترتيبه الثالث لازم اعدي على مين؟ فانت لو عملت سيجمنت في النص ديفولت ده ملوش لازمه، يعني ام سي كده كده فاهمني هتنفض لك، هتعرف ان انت الدوره مش فاهم حاجه مش هتعمل حاجه. لازم الديفولت مالهاش معنى غير لما ايه؟ ينفع اقول اخر سيجمنت دي ديفولت، فساعتها الراجل ممكن يعمل 3 او يعمل 2 او ينفع اقول السيجمنت الاخير وقبل الاخير. تمام؟ فالراجل ينفع يعمل 3 او 2 او 1، لكن ما ينفعش اختار فجاه يا جماعه حاجه في النص واقول دي اوبشنال.
لان انا مش هينفع اصلا اوصل للمانداتوري الثالثه دي غير اما اعدي على مين؟ غير اعدي عليها. ماشي؟ لو الكونتري هتبقى كوما كونتري هو لو دي البروتين لو كانت ايه ادي اليو ار ال. لا لو عايزه اديها قيمه انت عايزه تدي ديفولت لمين؟ ولازم ليه لازمه؟ يعني انا كنت بشرح كل ده عشان انت ما تقوليليش يعني لو هتدي ديفولت للكونتري فمالوش معنى اديهولها لوحدها، لازم اديهولها هي ومين؟ يعني يدي السيتي ديفولت، يدي السيتي والكونتري ديفولت، يا ما اديش. وانا ساعتها بفضل ان ما اديش. ليه؟ لان الراجل مين عنده نولج ان انا لو كتب بيجز على الفيسبوك هتجيله البيج مثلا بتاعت مارك زكربيرج؟ دي معلومه مش معروفه، صح ولا لا؟ بتلاقي نفسك لما بتعمل يو ار بالطريقه ديت انت مش مدي ديفولت، لازم الراجل يقول ايه الحاجه بتاعته. بس ليتس سي عايز ديفولت. لو انا عملت كده يا شباب كل واحد معايا، لو قلت هنا كوما سيتي ايكوال اي جي ايجيبت او كايرو، سوري، ده معناه ايه؟ ان الراجل ينفع يكتب كام سيجمنت او كام سيجمنت؟ 3 و2 3 او ايه؟ لو كتب 3 هيبقى الكونتري السيجمنت الثاني والسيجمنت الثالث هيبقى سيتي. يعني كتبت يو اس اي على مثلا على نيويورك هيبقى دي يو اس اي ودي نيويورك. طب لو انا كتبت يو اس اي بس، كتبت ويزر على يو اس اي 2 سيجمنتس، هيبقى ساعتها السيتي مين؟ كاي. فهي دي الديفولت. طب لو انت عملتي كده يبقى كده الراجل اليو ار ال ده بيقبل كام سيجمنت؟ 3 و2 و1. لو كتبت ويزر بس هيشتغل لو كتبت ويزر على اي دوله هيشتغل وتحط السيتي كام. لو كتبت ويزر على الدوله على الكونتري خلاص مش هيبص للديفولتس وانت بتجيب صح؟ بس ده مش ريكومندد يعني بقول لك، فاهم قصدي؟ بس يو كان دو. طيب كده احنا خلصنا اللوجيك بتاع الراوتنج. وكده المفروض انتوا لو انا مسحت الوورد دلوقتي وكتبت اي يو ار ال واديتكم اي رولز، تقدر تقول لي مين الرول اللي هتماتش وايه هو الاجابه المفروض في الالجوريزم ده ان انت تقول لي مين الاكشن ومين يا جماعه. طيب معظم حياتنا اللي انت هتستخدمها هتلاقي الديفولت رول ديت بنت ناس وشغاله في كل حاجه. ماشي؟ ملاحظوا بقى لو كنتوا على اكشن على ايه؟ اي دي دوت. لو الراجل كتب كنترول على اكشن على اي دي، معنى كده ان الاكشن اللي هو الميثود بتاعتي ينفع كانت تاخد بارامتر اسمه ايه؟ اي دي. خدوا بالكم الاسامي بتاعت الفاريبلز لازم تبقى زي اللي موجوده في الاكشن. يعني انا لو كتبت الفاريبل في اليو ار ال كونتري على سيتي، يبقى لازم يبقى في الميثود في فاريبل اسمه ايه؟ كونتري، وفاريبل ما ينفعش تسميه كونتري 1 وسيتي 1 او ماي كونتري وماي سيتي. لازم الاسامي الفاريبلز لو انت هتعتمد على اليو ار ال داتا لازم الحاجات تماتش مع بعض. اوكي؟ طيب تعالوا دلوقتي ناخد تاسك كده بسيط. انا هخش اعمل التالي، هعمل الميثود دي بس. ماشي؟ لما هعمل الميثود ديت انا عايز اعمل الميثود ديت وعايز نعمل ان نتكلمها على ويذر على سيتي على كونتري، وعايز كده نمشي مع بعض نشوف ازاي نقدر نبصرها الداتا. ماشي؟ عايزين نشوف الكلام دوت ازاي نعمله وازاي نبصرها الداتا. وعايزين كده نرجع للسلايد بتاعتنا هنا. احنا كده اتكلمنا على كنترول اكشنز، كده بنتكلم على مين؟ الراوتنج ده هدفه ايه؟ في الكنترول من الاكشن ده قبل ما يبقى فيه هاندلر اصلا، يعني دي مالهاش لازمه غير لو عدينا على الاخ مين؟ الراوتنج، وعرفنا ان ده الراوتنج رولز اللي احنا عمالين شغالين فيها دلوقتي. ثالث حاجه سوري، في حاجه اسمها ايه؟ اكشن بارامترز ديت اللي هي ايه؟ البارامترز اللي موجوده في الميثود بتاعتك. الاكشن دي الميثود الداتا بتجيلها مين؟ باي ديفولت قلنا بتجيلها من الكونتنت او من الكور سترينج، او دلوقتي اتعلمنا طريقه ثالثه منين؟ من اليو ار ال سيجمنتس. يبقى انا دلوقتي في 3 اماكن ينفع اخد منها البارامترز بتاعت الحاجه بتاعتي. كونتنت او والكونتنت دوت اللي هو الفيرب هيبقى يا بوست يا جماعه يا بوت، يا اما لو عامل جيت فيرب يبقى الحاجه هحطها فين؟ كور سترينج. وتعلمنا طريقه ثانيه ان ينفع اعمل يو ار ال سيجمنتس. لو عملت يو ار ال سيجمنتس دي حاجه لازم اكتب لها كود في الراوتنج. ماشي؟ طيب تعالوا نشوف الاكشن بارامترز والراوتنج.
هو التسجيل قفل ولا كمان؟ ماشي. لا شغال. طيب الاخ ده كده انا هكلين الحاجات اللي احنا كتبناها فوق ديت. خلي بس الرول الديفولت اللي كانت موجوده دلوقتي. انا عايز اكتب رول تعمل ويذر على ويذر. انا مبدئيا هروح هعمل هنا كنترولر. عشان اعمل ويذر كنترولر هعمل كلاس. خدت كوبي من ستودنت وبس اغير هسميه ويذر باي ذا نيم. اسم الفايل نفسه خليه زي اسم الكلاس. يعني الستودنت بتاع ده كده انا مش عامله بالجود نيم، المفروض اسم الفايل يبقى زي اسم الكلاس. هعمل ويذر كنترولر. نخش بس نعدل هنا. هقول له ده مين؟ ماشي. وهنا هقول ان عندي حاجه اسمها ويذر. وديت ماشي اي دي. وهنا عندي country. وكونتري هنا خليها ايجيبت. ايجيبت. وهنا city أليكس. وهنا city equal كايرو مثلا. وهنا طبعا لازم اقول ويذر مثلا خليه رقم ويذر equal 22. وهنا الويذر equal 18 صح؟ ونخلي دي ويذر. دي ماشي. نخلي دي كوبي ويذر ليست. طيب بعد عندنا الكلام ده هشيل معظم الميثود دي مش عايزها. هقفل الكلاس. كده بقينا زي الفل. نعمل بس الايه؟ الويذر. هقول له هنا الت انتر. هقول لي كريت لك تايب اسمه ويذر. هاجي هنا على كل واحده من دول الت انتر. هيقول لي اعمل لك بروبرتي اسمها اي دي. هقول له اعملها. شايفين عملها تحت اهو. وعملها انت لوحده. فهم ان دي رقم. واقول له اعمل لي كونتري. شكرا. الت انتر اعمل لي سيتي يا حبيبي. شكرا. وكمان اعمل لي ويذر. والويذر عمله انت. خلاص راجل ابن ناس. طب انا هنا هعمل هنا بابليك. عشان يبقى اكشن لازم تبقى ايه؟ بابليك. وهعمل حاجه بترجع وليكن درجه حراره. ماشي. فدرجه الحراره ده اللي هو ايه؟ انت. وهسميها جيت ويذر. انتوا عارفين بقى اسم الميثود. انا ممكن باليو ار ال مش شرط انت تعرف في الميثود ايه. احنا هنعمل اليو ار ال فريندلي. ده انا عايزك تكتب ويذر على السيتي وعلى الكونتري يرجع لك الويذر. فانا اعمل ميثود اسمها جيت ويذر. سي شارب كده. واضح ان دي سي شارب كلاس عادي خالص. وهقول له دي بتاخد سترينج كونتري وسترينج مين؟ سيتي. ودي هترجع ريتيرن ويذر ليست دوت فيرست. ايه فرق فيرست وديفولت وفيرست؟ طيب بالظبط. فيرست لو ما لقيتش الحاجه ترجع اكسبشن. فيرست والديفولت هترجع نل. الديفولت بتاع الاوبجكت ده. الديفولت الاوبجكت ده بتاع لما انت بتعمل اوبجكت ويذر الديفولت بتاعه نل. تمام. فهنا هيبقى هقول له ويذر دوت فيرست. انا عايز يدي اكسبشن عشان الراجل يعرف ان السيتي دي وكونتري مش موجودين. فساعتها هستخدم فيرست بس. واقول له جيب لي الويذر اللي ويذر دوت سيتي. طبعا اتس ريكومندد. يعني ان انت ممكن تقول له كيس عشان يبقى كيس انسنسيتيف. فساعتها هتقول له فلور ايكوال اللي جاي من بره دوت فلور. فبالتالي طلعت الكيس سنسيتيفيتي بره الموضوع. فاقول له ايكوال السيتي اللي جايه دوت تو ايه لور اند الويذر دوت كونتري دوت لور ايكوال الكونتري اللي جايه دوت تو لور
والكلام ده كله هيرجع لي اوبجكت واحد، هقول له دوت ايه الويذر بتاعه، درجه الحراره. ايه ده؟ هعمل ويذر دي زعلان منها ليه؟ كان بيسميها زي انكلوزنج تايب. ماشي، خليها ويذر دي. هو هنا ممكن اقول له كنترول ار حاج الشارفر، هيروح يعدلها فوق بدل ما اقعد اعدل كل شويه. تمام كده بقت ويزر ديجري، وهنا بنرجع الويزر ديجري. تمام، فالدنيا بقت زي الفل. نرن كده كده. لو انا رنيت الكلام ده انا مش محتاج اعمل حاجه في الراوتنج، يعني انا اقدر تكلموا انتوا الكلام دوت، بس زي ما قلت لكم هيبقى ليه ورقه بس ايه مش هيومن فريندلي، لكن الدنيا وركس. تعالوا نجربها الاول كده قبل نعمل اي حاجه. بيلد سكسيدد. تمام، ملاحظين هنا هو اليو ار ال مكتوب ايه؟ ده الدومين نيم، البورت نمبر ده جزء من الدومين نيم. الدومين نيم لحد اول سلاش من الاخر، يعني ما بعد اول سلاش ده اليو ار ال سيجمنتس، لكن لحد اول سلاش لو حتى اسمه مثلا ياهو دوت كوم دوت اي جي دوت سي اي اي كل ده دومين نيم. اول ما يتحط سلاش كده انت بدات في اليو ار ال سيجمنتس. ماشي. طيب هو هنا الكنترولر دوت اسمه ايه والاكشن اسمها ايه؟ الكنترولر ده دلوقتي الاتش ام ال ده عباره عن ريتيرن بتاع كنترولر واكشن اتنادى عليهم. مين الكنترولر ومين الاكشن؟ انا مش كاتب حاجه في اليو ار ال سيجمنتس بالظبط، هوم واندكس. فانت هنا لو بصيت هتلاقي ان في حاجه اسمها هوم كنترول شايفينه، وجوه منه في ميثود اسمها ايه؟ دي بترجع فيو يعني اتش ام ال. فليه هو حصل الكلام ده؟ عشان احنا في الروت كونفج قلنا له لو الراجل ما كتبش ولا سيجمنت which is the case يبقى ساعتها الكنترولر هو مين؟ هوم، والاكشن هيبقى ايه؟ والاي دي ده اوبشنال مش شرط يبقى موجود. طيب فاحنا بقى عشان اكلم ويذر بتاعتي دي هكتب ويذر اسم الكنترولر على اسم الاكشن اسمها ايه؟ ويذر علامه استفهام city equal Alex شرط بقى احنا عاملينها كيس انسيستيف and country equal Egypt. مش نفس ايه؟ اسماء البارامترز نفسها لازم تبقى لا انت مش شرط تحطيهم بالترتيب. موضوع ترتيب البارامترز في كورس سترينج انت اهو كونتري وسيتي، ما انا عامل كونتري وسيتي. انت قصدك الكيس سنسيتيفيتي بتاعته؟ لا الكيس سنسيتيفيتي لما بيجي يعمل الاكشن بارامترز هو بياخد البارامتر نيم كيس انسنسيتيف، يعني هيسال هنا فين السيتي اللي موجوده في اليو ار ال كورس سترينج، هيقول له في سيتي وهيسال عليها كيس انسنسيتيف فهيلاقي في سيتي، وساعتها يبقى السيتي بتساوي اليكس. ايوه بالظبط. هي الداتا هي نفسها اللي لما هيبصها لك انا بقى وانا بعمل الوير لازم ابقى بجيب الداتا كيس انسنسيتيف لو انا عايز اعمل سيرش زي ما الناس الطبيعي المفروض يعملوا. عشان لو الراجل كتب اليكس باي كيس انا اعرف اجيب له الحاجات بتاعت اليكس، مش شرط اقول له لازم تكتب اليكس زي ما انا كاتبها في الداتابيس. تمام. لكن البارامتر نيمز نفسها مش الفاليو بتاعت البارامتر ممكن اعملها اي حاجه، انا ممكن اكتب اوس مش عارف انا دوست على زرار مش عارف كان ايه. طيب تعالى شلت السي معلش. انا هنا ممكن اكتب اهو سي كابيتال والاي كابيتال والتي كابيتال، الاثنين مختلفين والواي اسيبها، فده كده ملوش مش شبه خالص اللي كان موجود. بس زي ما قلت لكم البارامتر نيمز كيس انسنسيتيف، الفاليوز هي اللي كيس سنسيتيف لكن النيم بتاع البارامتر كيس سنسيتيف. طب كده انا عرفت انادي الكلام ده. عايزين نعمل يو ار ال يبقى فريندلي. قلنا عشان اليو ار ال فريندلي ريكومندد دلوقتي ان احنا بناخد الداتا في اليو ار ال سيجمنتس. الكلام ده طبعا مش في الحاجات اللي انت بتبوست داتا او بتبوت داتا، مش بتبعت داتا كتير، ما يبقى دوبك سترنجايه عايز تاخدها في الراجل. ففي الحاله ديت هنروح نعمل الكلام ده فين عشان انا اقدر اخد الداتا ديت في اليو ار ال سيجمنتس؟
فين المكان اللي انا بعملها فيه؟ ايوه الراوتنج ايه يا جماعه؟ انجن بالظبط، او الراوتنج كونفيج. فين الراوتنج كونفيج؟ تحت اب ستار في حاجه اسمها راوت كونفيج. تقوم انت جاي هنا خد كوبي من الاخت اللي موجوده ديت، احط الحاجه بتاعتي فوقيها ولا تحتيها؟ بالظبط كده تمام. وقف ده بقى. هنا اول حاجه نعملها بس الفورمات اللي بتاع دي كده. اول حاجه شايفين النيم ده لازم يبقى سامثينج يونيك، فالثانيه اسمها ديفولت، خلي دي ديفولت 1 اي حاجه. ثانيا اليو ار ال احنا عايزينه يبقى اسمه ايه؟ ويذر. برضه اليو ار ال سيجمنت كيس انسنسيتيف، يعني لو كتبت ويذر كده شايفينها كلها سمول، الراجل كتب ويذر كلها كابيتال هتماتش ماشي. يعني وانت شغال يو ار ال، اليو ار ال عموما كيس انسنسيتيف يعني. هقول له ويذر على ان انا عايز هنا مين؟ الترتيب ملوش علاقه بالترتيب اللي في الميثودز، يعني كده كده انا بقول في فاريبل هنا اسمه السيتي وفاريبل هنا اسمه الكونتري، هو هيعرف يماتشهم بالفاريبلز اللي جوه، فانت حطهم بالترتيب اللي بيميك سنس للبشر. البشر المفروض يكتب السيتي الاول ولا الكونتري الاول؟ انت عايز يكتب الكونتري الاول، فانت تعمل فكك من التكنولوجي، اعمل الصح اللي البشر يعمله وهتلاقيها شغاله تمام زي الفل. بقول له هنا كونتري على مين؟ على سيتي. هقول له ساعتها تروح الكنترول اللي اسمه مين؟ كورس ايه بس؟ اه هقول له ويذر والاكشن اسمها ايه؟ جيت ويذر. نفس البرامج، يعني لو انا عملت حاجه يعني سميت دوت كونتري 2 ساعتها مش هيماتش. لا كيس انسنس ماشي. اه بس انا ريكومندد باتر جوه الحته دي اعمليها زي اللي موجود هناك، بس هو انسنس ماشي. فانا هقول له باخد هنا الكونتري على مين؟ على السيتي، واقول له ويذر وهنا جيت ايه؟ ويذر. وده طبعا ده انا بالكوبي بيست مش عايز البتاع دي، ده البتاع دي مش عايز. طيب نيجي هنا هقول له بيلد، بس مش محتاج تقول له ران، زي ما قلت لكم ايه لو عملت تغيير في السي شارب اعمل بيلد. نروح بقى لده، انا هسيب اللي كانت موجوده القديمه شايفينها، لو انا رنيت هتيجي الريزلت ولا لا؟ ليه؟ هيروح لده دوت هيقول له انا باعت لك كام سيجمنت؟ 3 تمام. فساعتها اول حته انا كاتبها هنا وذر هتماتش. انا هنا مبدئيا كاتب كام سيجمنت؟ 2. فساعتها مش هيماتش ولا هيماتش؟ ليه؟ عشان ده 2 سيجمنتس والتاني انا عايز 3 سيجمنتس ومفيش اي حاجه اوبشن. فالكويري سترينج انا ده بس اللي عايز اقوله، الكويري سترينج مش داخل معانا في الحسبه اثناء الماتش، فانا هعتبر هم دول كده، انا ما عنديش غير كلمه ويزر على مين؟ جيت ويزر. فهتيجي الاول واحده هتقول لها انا ما باخدش غير 3 سيجمنت، فساعتها مش هتماتش، هتنزل لمين؟ للي قبل تحتها، اللي تحتها يقول لها يا سلام اي حاجه انت تؤمري، الكنترولر ويزر، الاكشن جيت ويزر اشتغل تمام. فهنرن كده هنلاقي ان دي لسه شغاله. ايه؟ انا كاتب، انا اللي بسال عليه دلوقتي، لا انا كاتب ويزر على جيت ويزر، ثاني ايه الاكشن؟ هنا ده هو الروت دوت يو ار ال هيماتش ولا لا لما اكتب اليو ار ال اللي فوق دوت؟ مش هتماتش. ليه؟ انت كاتبه اول كلمه ويزر صح زي ما هو عايز، ولكن ده طالب كام سيجمنت؟ 3، وانت بعت له يو ار ال دلوقتي اهو اللي انا مرنيته في كام سيجمنت اهو، هقول له كنترول ار ريفرش في 2، فمش هيماتش، هينزلك على اللي تحتيه، فاللي تحتيه هقول له يبقى دي اسمها ويزر والاكشن اسمه جيت ويزر. طب احنا بقى نجرب الجديده، هقول له على مين؟ على اليكس ديت او على كايرو مثلا. تمام. لو عملت كده هيرجع لي ايه؟ لا هيخش في الميثود، بس ساعتها الفيرست اور ديفولت فاكرينها هتدي اكسبشن، هتلاقي ان مفيش حاجه في الكونتري اللي اسمها كايرو والسيتي اللي اسمها ايجيبت. شايفين؟ هيقول لي ماتشنج، هو ده من الاخر سيكونس كونتينز نو ماتشنج، يعني البارامترز زعلان.
ده الميثود في الريتيرن، يعني اللي هو مديك الايرور هنا في السطر ده، السطر دوت ده الايرور بتاع الفيرست اوردر فولت. وهتلاقوا شايفين في الكول ستاك، الكول ستاك دوت ده الحته اللي فوق خالص بتقول لك مين الميثود اللي ادت اكسبشن. مين الميثود اللي ادت اكسبشن؟ فيرست. ان هي لما ادالها سيت ايه؟ انا باعت السيتي مين؟ وليه السيتي ايه هنا؟ لا لا انا قلت مش موضوع الترتيب مش هيفرق وانت بتعملي. انت هنا لازم دلوقتي انا كتبت الترتيب مش هيفرق في البارامترز، ولكن دلوقتي اليو ار ال اما انت بعتيه مين الكونتري فيه؟ الكونتري هتبقى ايه؟ كايرو. والسيتي هتبقى ايه؟ هيتاخد كده كونتري كايرو والسيتي ايجيبت. مش هتفرق الترتيب اللي قصدي بقول لكم عليه هنا. فريش انت حاطط مين فين؟ هيمسك الكونتري يبصيها للكونتري، وهيمسك السيتي يبصيها لمين؟ مش شرط ان هم هنا ترتيبهم يبقى زي ما مكتوب في اليو ار ال. هو خلاص عرف من الراوتنج مين الكونتري ومين السيتي. هيمسك بقى هنا فين الفاريبل اسمه كونتري ده، هيقول له الكونتري بتاعتنا اسمها كايرو. بالظبط تمام. فهنا اللي مدي اكسبشن فيرست قال له مفيش كونتري ولا سيتي بالكلام ده. نصلح ديت. ليه؟ بس الترتيب بتاعهم هنا في الراوتنج ما تفرقش في الكنترول انت عاملاهم ازاي. يعني الكنترولر انت ممكن تبقى عاملاهم متشقلبين، بس هنا الراجل وهو بيبعتهم هيتماتشوا في الترتيب اللي انت كاتباه. يعني هنا انا ممكن ارتبهم باي حاجه، يعني ممكن اقول له ايه كان سيتي على كونتري، بس هتماتش على حسب ما انت كاتبه من الاخر بالظبط. يعني اللي انت هتكتبيه هيماتش بناء عليه. ماشي؟ صعبه دي كده يا شباب؟ لو كتبت سيتي كونتري يبقى ساعتها السيتي لو كتبت يو ار بره صح. طيب نعملها بس كده. ادي اليو ار ال. لو الراجل كتب ويذر على ايجيبت على كايرو واليو ار ال فوق اهو، يبقى الكونتري مين؟ والسيتي مين؟ نفس اليو ار ال. لو انا كان الراجل الكلاينت كتب كده وفي الراوتنج رول كانت بتقول كده، دي الراوتنج رول، الراجل كتب اليو ار ال ده مش هيتقال له لا، الريكوست هيجي، بس مين السيتي؟ مين الكونتري؟ هيروحوا للميثودز هيديها السيتي ايجيبت. ما بيغلطش يعني، هو فاهم خلاص عرف ان السيتي ايجيبت. هيروح بقى للميثود بتاعتك اللي اسمها جيت ويزر يقول لها خدي السيتي ايجيبت وخدي الكونتري مين؟ كايرو. الداتابيز بس اللي هتزعل، فاهمه؟ عشان مش موجوده في الداتابيز، لكن كراوتنج وكيو ار ال الحاجه فاهمه انت هتشتغلي ازاي. اللي انت عاملاه في اليو ار ال هيتعرف مين بيزد عليه، مين الكونتري مين السيتي، ويروحوا يتباصوا للميثود، والميثود بقى تشتغل تعمل اللي هي عايزه تعمله. صح؟ طيب كده احنا خدنا الاكشن بارامترز. اخر حاجه في لو الاثنين موجودين، يعني واحده موجوده كونتري على السيتي وواحده ثانيه موجوده معاها سيتي على الكونتري، كده اول واحده بس. لو ايه الاثنين موجودين تاني؟ يعني لو انا اعمل ميثود فيها اليو ار ال في الكونتري على السيتي اه وتحتها سيتي على الكونتري. انت بتتكلم ميثود ولا يو ار ال؟ اليو ار ال يعني انت عامل رول تعمل كده ورول تعمل كده صح؟ كده ساعتها لو حطيت التو رولز تحت بعض، انا لو كتبت اليو ار ال اللي تحت دوت، يعني انا اعتبرني الكلاينت مش الكلاينت هو اللي بيكتب اليو ار ال، انا لو الكلاينت كتبت لك ده ودي الرول اللي فوق هيخش فيها؟ هيدخل في دي الرول اللي فوق، ماليش دعوه هيخش فيها ولا دي الاجابه. خلاص بالظبط دي هيخش فيها. طب امتى هيخش في دي؟ نيفر. يعني الاثنين دول كده اللي فوق نيفر هتدخله على اللي تحت. تمام؟ اللي فوق بتقبل كام بارامتر؟ 3. فانا لو كتبت اي 3 عفاريت في الدنيا تمام هتقول له بيس، يبقى عمره ما هينزل للثلاثه اللي تحتها. تمام؟ يعني انا عندي مع الستاتيك نفسه وعدد ايوه انت بقى لو عملت كده تعمل ايه؟ سميها هنا ويزر 2 او سميها اكس. فاهمين؟ يعني اعمل اي حاجه تخلي ايه؟ بالظبط. لان انت كده كنت هتعمل زي المطب بقى بتاع اللي هي الجريدي عارفها اللي تحت اللي بتبلع اي حاجه. فانت هنا لو عملت الاثنين كده مختلفين، بس بالنسبه للراجل هو بيماتش بيزد على الداتا على السيجمنتس، نمبر اوف سيجمنتس. دي بتاخد كام سيجمنت؟ 3. هو مش هيقول لها مش هيسالها يبقى يعمل لها انترفيو هو ايجيبت دي حضرتك سيتي ولا كونتري عشان انا اختار اللي تحت ولا فوق، مش هيقول لها كده. هقول لها 3 انت بعت لي 3 خلاص يبقى السيتي ايجيبت والكونتري كايرو. بعت لها اكس على واي هيقول لك يبقى السيتي اكس والكونتري واي. تمام؟ عمره ما كان هينزله على ايه يا جماعه؟ على اللي تحت. تمام؟
مش بيعمل داتا انسبكشن، ما هوش اي اي يعني. طيب اخر حاجه هنا هسالكم بقى حاجه، ولو المفروض هعرف انتوا يعني، عايز اعرف كده انتوا هتجاوبوا فيها ازاي. دلوقتي انا لو عملت كده وعملت التالي علامه استفهام، علامه استفهام ده مين؟ العفريت اللي اسمه كول سترينج اللي هو ملوش علاقه بالراوتنج. وقمت قلت له ايه؟ على فكره السيتي خد بالك هي اليكس، ماشي؟ مش كايرو، مش هو هنا كاتبين. هرجع لكم كده. احنا كده البتاعه بتاعتنا دي اللي شغاله، نشوف الرول. دي الرول اللي شغاله صح؟ ويزر على كونتري عليه يا جماعه، على سيت. مبدئيا اليو ار ال ده هيماتش مع الرول دي. ليه؟ انت الكول سترينج نفضيله تمام؟ هتماتش، وهتبقى مين السيتي؟ كايرو، وكونتري ايجيبت. هيماتش ويروح يقول له خلاص يبقى الكنترولر بتاعي هو طبقا بقى للديفولت سنه كده كان ويزر على جيت ويزر، وهيروح ينده الميثود. اما ينده الميثود بقى هنا التركه مش في موضوع نده الميثود، في الاكشن بارامترز. يعني احنا كده بنتكلم على الاكشن يا جماعه. في الاكشن بارامترز بقى لو انا حاطط الداتا في اكتر من داتا سورس، انا بسميهم دول داتا سورس. انا عندي داتا سورس هنا كويس سترينج، وداتا سورس لمين؟ في اليو ار ال سيجمنتس. يبقى انا عندي الداتا سورس هنا في حاجات في الكول سترينج وحاجات في اليو ار ال يا جماعه. طيب والاثنين في حاجات منهم موجوده مرتين زي السيتي، موجود هنا موجود هنا. في الحاله ديت هم الام في سي عملت اوردر، ترتيب اولويه. بتبص على داتا سورس في الاول، لو ما لقيتش بتروح على ايه يا جماعه؟ فاحنا كده ساعتها الترتيب اللي محدده الام في سي هو اللي هيكسب. انا لو قلت لكم دلوقتي ان الام في سي قايله ان الروت سيجمنتس ده هاي بريورتي يليه كول سترينج، يبقى كده الكونتري ايه؟ الكونتري ما فيهاش مشكله. السيتي بقى ايه؟ ليه؟ لان هو ساعتها اما هيلاقيهم في اثنين هيقول لهم ماشي، يبقى وقفوا بقى طابور طبقا للاولويه. الاولويه عندي للروت سيجمنتس، فياخدها ويكلم الميثود ويوصلها الفاليو للروت سيجمنتس. بالظبط. هيبقى ساعتها مالهاش، بس انا بوريكم يعني الكيس حصل ايه اللي هيحصل. يبقى ساعتها هينفض الكول سترينج، مش عشان هو ده الام في سي رولز، ان لو الداتا موجوده في مكانين بتمشي بالبريورتي اللي انا كاتبها ديت. طب ليتس سي بقى اخر حاجه، انا هنا لو عامل الفيرب ايه؟ لا دي موجوده بنت ان في الام بي سي، يعني الراوتنج دوت كله ده الجوريزم انا فاهمه لكم. كذلك هنا البريورتي ديت انت مش هتكتب اي حاجه. يعني تعالوا كده نجني كده. اليكس هي كايرو كانت كام؟ 18 هي اللي كانت شغاله. لو عملت كده ارجع لي كام برضو؟ طب لو انا هنا جيت قلت له اليكس، شايفينها؟ علامه استفهام سيتي ايكوال كايرو، كده هيجيب مين؟ اليكس. هو انا عشان شقلبتهم لك خلاص يعني ده هيبقى ساعتها السيتي موجوده في الروت سيجمنت ومين؟ وكول سترينج، فالاولويه لمين؟ سوري لا تعالوا نشوف. ماشي ماشي عشان بس اوريكم الداتا برضو. اليكس اللي مين؟ 22 تمام. فكده هو بيبريفير مين؟ بالظبط. طيب حاجه بقى اخيره كده، تعالوا في النوت باد. وبرضه نفس الموضوع بتاع اللي هو الداتا سورسز ديت. ايشو تبع الداتا سورس. لو انا عامل بالكلاينت ليتس سي فيلر، فيلر انا ممكن اعمل بيه اي حاجه. عملت الفيرب بوست. في البوست انا ينفع احدد ايه؟ كونتنت وكونتنت تايب واليو ار ال. فانا في اليو ار ال اللي كاتب ايجيبت على كايرو علامه استفهام سيتي ايكوال اليكس. يبقى كده في كام داتا سورس لحد دلوقتي؟ في مكانين، انا اسف عن مكانين. بالنسبه للسيتي، السيتي موجوده في الروت سيجمنت، والسيتي موجوده كمان فين؟ لو هو بس كده مين اللي هيكسب؟ الروت سيجمنت. طب لو انا بقى عملت كده قلت له عشان ده بوست بقى من حق اكتب ايه؟ كونتنت تايب وكونتنت، فقلت له كونتنت تايب ابلكيشن على جيسون صح؟ وخدت سطر فاضي وقمت عامل كده، قمت قايل له ايه؟ سيتي ايكوال وليكن مثلا المنصوره او الاسماعيليه. تمام؟ كده السيتي بقى ليها كام سورس؟ 3. السيتي موجوده في الكونتنت، والسيتي موجوده في الروت سيجمنت، والسيتي موجوده فين؟ في الكول سترينج. كل الكلام ده طبعا الالجوريزم ده بتعمله الام بي سي قبل ما تنادي الميثود بتاعتك، لان لازم هي تعرف الفاليو ايه وتخلصها. مين بقى اللي هيكسب؟ هيكسب زي ما قلت لكم هي مايكروسوفت عامله بريورتي. البريورتي بتاعت الكونتنت
فين في دول؟ الكونتنت كونكرنس. يبقى ده البريوريتي اللي انا كنت عايزكم تاخدوها بقى في اكشن بارامترز، ان لو الداتا موجوده في مور ذان داتا سورس، في امبيجوتي موجوده في كذا مكان، ساعتها البريوريتي دي هتمشي. لو الداتا موجوده في الكونتنت يبقى ده اللي يكسب. مش موجوده نروح لمين؟ روت سيجمنت. مش موجوده نروح لمين؟ كورس. طبعا ده اكستريم يعني سيناريوز، بس ايه كده انت تبقى عرفت كل حاجه في الاكشن بارامترز. صح؟ طيب نرجع بقى للسلايد بتاعتنا كده. كده احنا خلصنا مين يا شباب؟ الاكشن كنترولرز، الراوتنج، البارامترز. البارامترز هنا عرفتوا اللي كنت عايزه تعرفوه، ان في 3 مصادر للداتا. روت سيجمنتس وعرفنا ازاي بنعملها في الراوتنج انجن لو عايزين نحطها، والكوري سترينج والبوست دين. لو الفاليو اللي انا بدور عليها، الفاريبل اللي انا عايزه موجود في كذا مكان، ساعتها مين اللي بيكسب؟ كونتنت. يلي راوتنج داتا او روت سيجمنتس، يلي كوري سترينج. طيب بعد كده عايز اتكلم على اكشن ريزلتس. ايه اكشن ريزلت دي؟ احنا اوريدي خدناها. انتوا خدتوا ريزلت واحده. عارفين لما انا قلت جيسون ريزلت؟ اكشن ريزلت يعني ريسبونس، الريسبونس بتاع الاكشن. الريسبونس بتاع الاكشن ده فيه كذا نوع، هوريهم لكم كده في سلايد على السريع. شايفين دول؟ اكشن ريزلتس دي كل التايبس اللي الام سي عاملاها. في واحد منهم اسمه جيسون ريزلت، بس في حاجه اسمها جافا سكريبت ريزلت، فيو ريزلت دي اللي هناخدها في يعمل اتش ام ال. ام بي تي ريزلت، ام بي تي ريزلت ديت اكنك عملت ميثود فويد، هيرجع له nothing يعني، هيبقى مفيش اي حاجه رجعت. كونتنت ريزلت كذا حاجه. جيسون اهم حاجتين فعلا انت تستخدمهم، جيسون ومين؟ والفيو. عشان نعمل جيسون انا قلت لك في ميثود في الكنترولر كان اسمها ايه؟ فاكرينها اللي استخدمتها؟ اللي انا قلت له ساعتها ادي جيسون ريزلت. طب انا اعمل ازاي جيسون ريزلت؟ قلت لك جيب اي اوبجكت في الحياه وقول له ريتيرن جيسون، الميثود اهي، وباصلها دي بتاخد اوبجكت. خلاص كده انت عملت جيسون ريزلت. الاوتبوت بتاع جيسون الميثود ديت بيرجع جيسون ريزلت، فتلاقي الاكشن بتاعك مبسوط. لو عشان ترجع فيو ريزلت ان شاء الله هنعيش بكره حاجه اسمها ايه؟ فيو، وبارشال فيو ممكن ناخدها. ففيو ديت ساعتها هنشوف بقى هتروح وتكلم تعمل اتش ام ال وتناديه وتقوم مرجعه، اللي هو في الاخر التايب بتاعه بيبقى كلمه ايه؟ فيو ريزلت. طب دي كده الاكشن ريزلتس. في حاجه اسمها، احنا برضو لو رجعت بقى للسلايد ديت، اكشن، هتكلم هنا في الحته صاب كده من الراوتنج مش موجوده هنا دايما، حاجه اسمها اكشن سيلكتورز. اسمها ايه؟ مش موجوده هنا في السلايد. دي جزء تبع الراوتنج شويه انتوا ما خدتوهوش. ايه الاكشن سيلكتور؟ عايز اديكم بس فكره عنها على السريع. عارفين لما انا عملت ميثود اسمها اد ديت، انا حطيت، كنت عايز ان محدش يكلمها غير بالفيرب اللي اسمه بوت. عشان اعمل الكلام ده حطيت اتريبيوت اسمه ايه؟ اتش بي بوت. تمام؟ الاتريبيوت اللي انت بتعمله ده بيتسمى اكشن سيلكتور. ليه اكشن سيلكتور؟ هو خلاص الراوتنج انجن كان قال ان في كنترولر اسمه ستودنت والميثود اسمها ايه؟ الراوتنج انجن خلص مهمته، هيروح يتعمل الكنترولر منه اوبجكت جديد عشان يتنادى على الميثود اللي اسمها ايه؟ لو انا مش حاطط الاتريبيوت اللي اسمه اتش بي بوت، كان ساعتها اي اتش بي ريكوست هينفع يناديها، لان انا قلت لكم باي ديفولت الميثود من البابليك اللي هو الاكشن دوت ينفع اي فيرب يناديها. لكن لو انت عايز تخلي اونلي فيربس معينه هي اللي ينفع تسلكت الميثود ديت، ساعتها حط اكشن سيلكتور. اكشن سيلكتور اللي هو اتريبيوت من الاربعه اللي انا قلت لكم عليهم، اتش بي بوت، اتش بي ديليت، يا بوت يا جيت. طب هديكم كمان حاجه هنا، هرجع بس للبتاع دوت. ليتس سي انا عملت هنا ميثود اسمها جيت يوزر ثانيه. دي بتاخد، هو اكشن يعني ده حاجه مالهاش علاقه بالديتا، يعني انا بس السامبل اللي بعمله دوت مكوبي الميثود عشان اوريكم فكره الاكشن سيلكتور ممكن يعمل ايه. بس الكلام ده مش بيميك سنس يعني في الحاله اللي انا بعمله دلوقتي، جاست بيشوف الاكشن سيلكتور ممكن يعمل ايه. دلوقتي التو ميثودز دول از سي شارب كود، هل فيهم مشاكل ان انا اعمل اوفرلود؟ تو ميثودز بنفس ايه يا جماعه؟ الاسم، فمفيش اي مشاكل. بس بالنسبه للام في سي، لو الراجل كتب اليو ار الز اللي احنا كنا بنكتبها، ساعتها يتقال الكنترولر اسمه ايه؟ لما كتبنا ويزر على ايجيبت على ويزر على ايجيبت على كايرو، لو الراجل كتب الكلام ده
كان ساعتها بيتقال له ان الكنترولر اسمه والاكشن اسمها، خلاص خلص الموضوع. هيروح بقى ساعتها بعد الراوتنج عشان نجيب الهاندلر نخش هنا. هنقول فين الكنترول اسمه ويزر كنترولر اهو. فين الميثود اللي اسمها جيت ويزر؟ بس كاسم، اسم الميثود 2. ساعتها هيدي اكسبشن. ما بيبصش، انا متفهم ان انت كاتب كونتينيو سيتي في اليو ار ال، لكن دي ما بتتحسبش في الحسبان دلوقتي. هو دلوقتي هيسال فين الكنترولر وفين الاكشن، فالاكشن ده لازم اسمه يبقى يونيك. ما ينفعش تعمل اثنين اكشن نفس ايه يا جماعه؟ الاسم. فانا عامل اثنين اكشن وده سي شارب فاليد، يعني از سي شارب ما فيش مشاكل، بس هيتزعل ليه؟ لان انت عامل دلوقتي تو اكشنز بنفس الاسم، فانا مش عارف اختار ايه يا جماعه، انهي واحد. طيب دلوقتي لو انا عملت كده كده، ينفع يعيشوا مع بعض التو اكشنز؟ ليه؟ عشان دي كان في الاول كان الاثنين بيقبلوا اي فيرب، فانا كنت بعت جيت فيرب على ويزر على جيت ويزر، فالاثنين قالوا انا ما الاثنين بيقبلوا كل حاجه. فادى اكسبشن، قال لك ما ينفعش عندي يبقى فهماني ايه؟ اثنين بيتخانقوا على حاجه واحده، ما ينفعش، قام مرجع لك اكسبشن. لكن لما انا عملت كده، يبقى لو الراجل كتب جيت فيرب عشان وعمل اتش بي ريكويست عشان يجيب جيت ويزر، يبقى مين اللي هترد؟ لو كان عمل الفيرب بوست فيرب كانت مين اللي هترد؟ ديت. فده كمان ده اسمه ده تحت البند في الراوتنج الاكشن سيلكتور، ان باي ديفولت الاكشن سيلكتور بيجيب الاكشن اللي بيساوي الاسم اللي الراوتنج حدده. لو لقى حاجتين بيدي اكسبشن ما لم تكون انت حاطط اتريبيوت من دول تديفرنشيت ليه، ان دي بتشتغل مع فيرب ودي بتشتغل مع فيرب تاني، فساعتها مش هيزعل. هيقوم سائل الراجل هو ايه الفيرب اللي انت جاي بيه يا ريكوست؟ هيقول له جيت، يبقى انت تخش هنا، بوست تخش هنا. طب لو الفيرب بوت وانت عامل بوت وعايز تجيب جيت ويزر، ساعتها هيقول له ريسورس نوت داون، انا ما عنديش اصلا حاجه. على البراوزر بقى لو انا كتبت اليو ار ال بتاع اللي كان بيجيب يقول جيت ويزر، المفروض ان ده كده من نفس النسخه على الكمبيوتر صح؟ لو كتبت اليو ار من بالظبط، يعني البراوزر بيعمل جيت ويزر بالظبط. يعني تعالوا بصوا، سيب دي كده اهي، انا هخلي دي اللي بتقبل كده، بتقبل الجيت ويزر، ودي يعني هكومنتهم الاول واوريكم الاكسبشن. انا لو عملت كده وعملت بيلد، شايفين دي كده المفروض اللي هي ايجيبت، على انا سايب الصفحه هرفرشها بس، دي المفروض تجيب الويزر بتاع اليكس ولا كايرو؟ ليه؟ الروت سيجمنت ليه اولويه. طب هقول له ران كده، طبعا هو هيروح للراوتنج رول، هتقول له على فكره كنترولر ويزر والميثود جيت ويزر، هيروح للكنترولر هي ويزر، هيقول له هات جيت ويزر، هيلاقي مين اللي هيتخانقوا؟ اثنين. تعالوا نشوف الخناقه دي. قال لك ايه؟ the current request for action get wizard on controller اللي اسمه wizard controller is ambiguous. ambiguous يعني ايه؟ يبقى انا دلوقتي محتار، تمام؟ انت حيرتني. ليه بقى؟ بيقول لك في the following methods، وكاتبهم لك بقى طبعا as a type، اللي بترجع انت وبتاخد string وstring، والميثود الثانيه اللي بترجع انت وبتاخد string. متخانقين، انا ما ينفعش الكلام ده، رجعت لك ايه؟ خد الاكسبشن ده. طب نحل الموضوع ده ازاي؟ لو انا عملت على دي جيت، شايفينها اللي تحت، وعملت على دي بوست، مين اللي هيتخش فيها؟ هحط بريك بوينت على ديت وعلى دي، هيخش في الاولى ولا الثانيه؟ طب وكده السيتي اللي انا كاتبها هيبقى ليها لازمه؟ تمام. ليه؟ لان ساعتها، طب وهنا في الحاله دي انا مش طالب سيتي، فانت مزود حاطط ديتا، تمام؟ لكن انا، ودي برضو من ضمن الحاجه الاكشن بارامترز، انت لو حاطط فاريبل كتير في اليو ار ال والراجل لازم يدخلها، انت مش مطلوب منك ان لازم تستقبلهم وتستخدمهم. طبعا الناس ما تعملش كده، بس انت عملت كده ما بيحصلش اكسبشن. ساعتها هو في اليو ار ال اهو، ارجع له تاني، محطوط فيه سيتي ومين؟ وكانتري، فكده اليو ار ال راوتنج رول اللي حاطينها هتماتش، وهتقوم نادها على ويذر على جيت ويذر، وهتبصي له الكانتري وتبصي له مين؟ السيتي. هو مش محتاج غير مين؟ كانتري، هياخد الكانتري ومش خلاص، مش متعايش مع السيتي. هو اليو ما انا حاطط ثلاثه ويذر، ما ماشي، ما انا حاطط بالظبط صح، لازم يبقى الثلاثه. شوفوا نزل على مين يا جماعه؟
على الثانيه. طبعا لما هيجيب فيرست بقى بالحظ هيجيب اول كونتري بتماتش، هو طبعا في تو كونتريز هيجيب اول واحده فيهم ويرجع لي درجه عليها. فانا بقى هو بالحظ جت اليكس. يعني لو انا عملت عشان ما حدش بس ايه يقول لي لا ده هو في ايه في لوجيك، اقول له كايرو هيرجع لي برده 22. تمام. فهمنا كده الاتش بي جيت والاتش بي بوست ممكن اعمل ايه. ممكن تخليني يبقى في تو ميثودز بالسيم نيم، بس انا بفرق ما بين جاب اول واحده بالحظ، انا ما اعرفش يعني جاب 22. اما قلت له كايرو جاب 22، اما قلت له اليكس جاب 22، لان انا هنا بعت له بس مين السيتي، فبيجيب اول واحده بتماتش، فدايما هيجيب اول واحده بتماتش. انا ما اعرفش بقى هو جاب مين يعني، عارفه بالطابور. الطابور هنا اللي هو هتبقى اول واحده اللي عندي دي طبعا. انا بس انا قلت لكم ده مش سامبل بيميك سنس، انا كنت عامله بس عشان اوريكم ان لو في تو ميثودز بنفس الاسم ساعتها هيديك اكسبشن، وان انت ينفع ساعتها تقول له ده على فكره اتش بي جيت وده ايه يا جماعه اتش بوست. ان انت الاتريبيوتس بتاعت اتش بي جيت وبوست دي بتسمى اكشن سيلكتورز، بتخليك لو في امبيجيتي تنفع تسلكت انهي اكشن يروح فين طبقا للاتش بي باك. صح؟ طيب الساعه 3 دلوقتي، فاضل توبيك واحد ونبقى خلصنا اليوم النهارده. توبيك اصغر واحد اكشن فلتر. انا عايز عشان انتوا ما تفيسوش خدوا بريك ربع ساعه. التوبيك اللي هنكمله حاجه صغيره يعني هناخد تلت ساعه، ناخد ربع ساعه نيجي ناخد الاكشن فلترز، وبعد كده بقى ناخد بريك ممكن تكونوا شويه تاكلوا فيه ولاد. ماشي؟ ربع ساعه بس ونيجي نكمل اكشن فلترز. ليه؟